السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم معنا في épisode جديد ديال بودكاست ال vestiaire. معكم عصام le présentateur ديال le podcast، اسامة وانوار les chroniqueurs ديال البودكاست تا هما كاينين اليوم معنا. و l'épisode ديال اليوم غادي يكون على l'analyse ديال tactique ديال l'équipe ديال الرجاء. واحد l'épisode اللي كنا وعدنا به les abonnés ديالنا في انستغرام، في les réseaux، وكنا عطلنا واحد شوية لان كنا تنحاولوا نجيبوا معنا le coach في هذا l'épisode. malheureusement ça s'est pas fait، mais le coach صراحة راه وعدنا باللي غادي يدوز معنا في la fin ديال la saison، donc on va essayer de l'avoir avec nous ملي تسالي la coupe وملي يسالي ال championnat. donc l'épisode ديال اليوم، les séquences، خدمنا على بزاف ديال les séquences ديال الماتشات ديال الرجاء هذا العام aller-retour. كاينين بزاف ديال الحوايج غادي نوريكم: la phase offensive، la phase défensive، les sorties de balle، la progression، les transitions défense-offense، les transitions offensives-défensives. المهم غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج، mais قبل هادشي هذا كامل نرحب بالدراري. مرحبا بكم الدراري معنا. سلام عصام، السلام الدراري اللي كيتصنتوا لينا واللي كيتفرجوا فينا. ça fait plaisir الصراحة نعاودو نتكلموا على فرقه ديال البطوله، فرقه مغربيه، ناناليزيو ال tactique ديالها. voilà، ما كرهتش نبداو دغيا. ندخلوا نيشان، داكشي اللي كاين. اسامه. السلام با عصام، خي انوار، لاباس عليكم؟ السلام كلشي اللي كيتفرجوا فينا. و effectivement راه انا je pense بزاف كيتسناو هاد l'épisode. الجمهور ديال الرجاء راه بان لينا vraiment à fond. نتمناو هاد l'épisode تعجبهم. c'est vrai، الجمهور ديال الرجاء والجمهور بزاف حتى اللي ماشي ديال الرجاء كيتسنى هاد l'épisode، لان كاين واحد الحاجة الصراحة بغيت نهضر فيها على globalement على ال football marocain وعلى ال produit ديالنا. وكنشوف بزاف صراحة ديال الناس تيقول لك علاش تحللوا في البطوله، اش فيها ما يتحلل. انا هاد الهضرة ما تنحملهاش. هذا واحد ال coup de gueule بغيت نبدا به اليوم. ما تنحملش هاد الهضره، لان الا كاين شي حاجة ما تحلل راه تنحلوها. الا كاينين des trucs اللي intéressants في les matchs ديال البطولة ديالنا، الا شفتونا غنديروا un épisode على شي فرقه، عرفوا بلي ديك الفرقة راه intéressante، عرفوا بلي ديك الفرقة راه كاين شي حوايج اللي كيبانوا في الفرقة وكيبقاو يتعاودوا، واحد les patterns كيبقاو يتعاودوا، وتما فين حنا تيتبان لينا intéressant نهضروا على واحد الفرقه. الا شفتونا ما هضرناش على ديك الفرقه، عرفوا بلي راه ما شي فرقه في البطوله، عرفوا بلي راه ما كاين والو. donc الا اليوم جيناكم l'épisode وتنهضروا لكم على ال football ديال الرجاء، لان لقينا بلي ال football ديال الرجاء très intéressant. après راه غادي نجيو علاش peut-être في la fin ديال l'épisode نهضروا على علاش البطولة ديالنا ما نقدروش نقارنوها مع البطولات الاوروبيين par exemple. الى حنا تنقولوا بلي راه tactiquement كاينين شي حوايج très intéressantes، في علاش كاينه ديك différence كبيرة ما بين الكره المغربية والكره الاوروبيه. هذه c'est une autre question، c'est un autre débat اللي نقدروا نهضروا عليه. ولكن انا غير ما بغيتش بنادم يبقى يحقر بزاف البطولة ويحقر les entraîneurs اللي عندنا في البطوله، de façon à dire que في البطولة ما كاينش la tactique. c'est pas vrai، كاينه la tactique. حوايج اللي peut-être خصهم يتقادوا في البطوله، par exemple نعطيكم غير un seul exemple، après نحلوا ال débat في الاخر، هو la qualité. الا غتهضر لي على la qualité ديال les joueurs، لان تقدر توصل le joueur في les 30 derniers mètres وب une frappe يطوعها لك ولا يصيفطها لك بعيدة وتصدق خاسر ديك الهجمه. donc هذه ما دخلش فيها par exemple le choix ديال les joueurs، ما دخلش فيه l'entraîneur، ما دخلش فيه la tactique، دخل فيه une qualité ديال un joueur، واش قادر ي enrouler، واش قادر يدير un bon centre، واش قادر يدير la passe، la dernière passe، l'avant-dernière passe. راه هادشي مهم في الكره. donc هاد القضية هادي ما بغيتش نبقى نسمعها الصراحه، حيت حنا هنا الا شدينا تياغو موطا ولا شدينا تشابي الونزو ولا شدينا غوارديولا ولا شدينا زيمباور ولا شدينا النبي ولا داكروز، راه كنشدوهم باش نحلوا le jeu ديالهم، حيت لقينا بلي le jeu ديالهم il est intéressant. باش غير نوضح هذه القضية هذه لان مهمة وشتا تتعاود بزاف malheureusement. نعاونوا حتى حنا ال produit ديالنا ونعاونوا les équipes ديالنا، لان هادشي مهم، مهم نطلعوا حتى حنا ال niveau ديالنا. راه عارفين بلي كاينين بزاف بزاف ديال الحوايج خصهم يتخدموا في البطولة ديالنا و globalement في ال produit كامل، فيه النقل، فيه l'arbitrage، فيه بزاف ديال الحوايج، التيرانات، les infrastructures. يعني تقريبا راه اليوم البطولة كاملة ملعوبه بجوج تيرانات، mais حنا تنحاولوا نديروا شي حاجة اللي غنعاونوا بها حنا les entraîneurs اللي تيلعبوا. في البطولة ديالنا، ونعاونوا بها حتى ال produit ديالنا، نشجعوا الناس اللي كتخدم، فهمتيني؟ donc هذه واحد القضية اللي بغيت نشير ليها اليوم، لان جاتني ضروري خصني نهضر عليها، وخصني نحبس هاد les commentaires هادو اللي تيقول لك بلي البطولة ما فيها والو، بلا ما تبقاو تهضروا على البطوله. انا ما je suis pas d'accord. غنزيد واحد النقطة عصام، حتى انا متفق معك على هذه القضية هذه، ومتفق معك باللي التكتيك راه كاين تكتيك في البطوله، وإلا حللنا واحد الفرقة ولا الا حللنا واحد المدرب اللي كاين في البطوله، لحقاش كاين ما يتقال. وانا نقدر نمشي بعيد على هذيك المقارنة اللي تقدر دير مع l'Europe. علاش حنايا مثلا ما نقدروش نوصلوا l'Europe؟ كاينه بصح la qualité ديال les joueurs، mais كاين حتى راه تكلمتي عليها النقل، la qualité ديال la transmission. ملي كتمشي تشوف كيفاش la production ديال الماتش كيفاش كتكون، مثلا غير ديال ال terrain، الكاميرات فين محطوطين، ملي كيبان لك ال terrain كامل مثلا، راه هنا كتقدر دير تحليل. ملي كتمشي تشوف مثلا Premier League، غير الكاميرا كيفاش كاينه، كيفاش بعيده، كيفاش كيبان لك ال terrain كامل، غير هادي راه واحد كتعطيك فكرة على كيفاش الفرقة كتكون واقفة تكتيكيا. وكان واحد الاستجواب مؤخرا وقيلا ديال السي القجع اللي تكلم على l'objectif، un des objectifs ديالو في هذه السنوات المقبلة هو انه يطور البطولة وتكون البطولة هي اكبر produit في l'Afrique وينافس حتى كاع البطولات الاوروبيه. وهذه زعما اللي c'est quelque chose اللي زعما on doit se réjouir de ça. وهذه هضرنا عليها حنا الى عقلتي انوار، كنا l'épisode اللي كنا درناه مع coach سعد باسي d'ailleurs اللي كنحييوه، واحد من les épisodes اللي كانوا واعرين واللي عجبوا الناس على البطولة وكيفاش نطوروها. كنا هضرنا على هذه القضية وعطينا كاع les éléments اللي يقدروا يعاونوا ان البطولة تولي، حنا كاع قلنا بلي البطولة ديالنا خصها تولي اهم من ال Champions League، نوليو حنا هما ال Premier League ديال l'Afrique. تشوف les équipes في l'Angleterre اليوم تلقى عندهم البطولة ديالهم مهمة مهمة كاع على ال Champions League. راه غوارديولا براسو تيقول لك الا ربحت ال Premier League راه اكثر من الا ربحت la Champions League، حيت علاش خاصك تاخذ البطولة على اساس ماشي غير كره، mais انها produit، وال produit راه فيه les aspects، فيه ال marketing، فيه financier، l'aspect financier، فيه l'aspect ديال sponsoring، فيه l'aspect ديال كيفاش كتوصل l'image ديال البطوله. وحتى مثلا نهضروا غير على واحد القضية سهله، هو بانه كاع اللعابه مثلا في Premier League في كل ماتش، كان ماتش صغير ولا ماتش كبير، كتلقى les statistiques ديالهم معروفين ومتبعين عند كل شيء. هاد القضية اللي مثلا ما كايناش بزاف في البطولة ديالنا وفي الماتشات كاملين ديال البطوله. donc اللعابه ما كيحسوش بهذيك la pression. كاينه la pression ديال الجمهور، راه ملي كتمشي لل terrain راه كاين ال public، راه غادي يعطيك la pression وغادي تلعب ماتش مزيان، ولكن هذيك la pression ديال les statistiques باللي كاين كلشي كيتابعك، les journalistes اللي كيتابعوك، donc حتى la qualité ما كتكونش ديما، و peut-être بعض اللعابه ما كيكونوش motivés 100% في كاع الماتشات. C'est vrai، c'est متفق معك انا في القضية ديال الجمهور فاش تيكون كيلعب دور كبير. الجمهور فاش تيكون surtout فاش تيلعبوا الفراقي في تيراناتهم، تلعب في d'honneur، ماشي هي تلعب في ال terrain ديال المحمديه، مع كل احترام ال terrain ديال المحمدية، ما زعما ماشي ضدهم ولا شي حاجة. ملي الفرقة تلعب حتى هي في تيرانها في مولاي عبد الله، راه ماشي بحال ملي تلعب في قنيطره par exemple، لان تيلعبوا دابا في قنيطره، تيدخلوا في قنيطره. donc انا زعما je comprends ال fédération اليوم تتعاود تبني في التيرانات. غير هو كاين واحد الحاجة واحدة اخرى بغيت نقول على التيرانات، les dimensions ديال les terrains ما كرهتهمش يكبروا، لان راه les terrains كانوا عندنا حنا ديما صغار. حنا تنلعبوا دابا un jeu de possession، الفرق ديالنا تيلعبوا un jeu de possession et de position. ما كرهناش الفرق كاملين، التيرانات كاملين اللي تيتعاودوا، هادو كاع اللي تيتعاودوا الجداد، يكبروا les dimensions يردوهم بحال الكامب نو. تتلقاه terrain كبير بزاف وتتلقى فيه l'espace فين déployer داك le jeu اللي باغي دير نتايا. donc هاد القضية دي ما كرهتهاش تكون. والناس اللي بغاو يتفرجوا في l'épisode ديالنا حنا على كيفاش نطوروا البطولة، راه كاين في la chaîne، دخلوا ليه، راه épisode اللي واعر صراحة، مهم بزاف، عطينا فيه كاع les détails ديال كيفاش ال produit دار، من l'infra، ال sécurité، ال merchandising، ال marketing، ال communication، ال football qualité، ال développement ديال les joueurs، développement ديال la formation ديال les entraîneurs. عطينا كاع les éléments اللي ممكن يعاونوا. العصبة ديالنا باش تخدم على هذا الشيء، y compris حتى اللي ما هضرناش عليها، les influenceurs، les anciens joueurs étrangers اللي كتصيفطهم بحال les ambassadeurs، les têtes d'affiche. تجيب des jeunes joueurs من l'Afrique par exemple، تشريهم عندك وتلعبهم comme tête d'affiche، ولكن خصهم يكونوا كيلعبوا في l'équipe nationale ديالهم. هادشي اللي كيديروا l'Égypte اليوم par exemple، tu vois. حنا هادشي هذا كامل هضرنا عليه في ديك l'épisode، وما كرهتش الناس الصراحة اللي intéressés بهذا le sujet هذا يدخل يتفرج في l'épisode. ما عليناش، المهم نغلقوا هذا القوس هذا اللي كنا بغينا نهضروا فيه. Donc كنا شرنا باللي راه l'entraîneur ديال الرجاء، donc موعدنا بلي غيدوز معنا في la fin ديال la saison. Donc غناخذوا من عنده حتى هو les séquences الا كان موجد حتى هو des séquences de son côté. وحنا عندنا de toute façon les séquences غنوريكم اليوم، زعما غنديسكوتيو معاه في l'épisode اللي جاي، ونحاولوا نتشالنجيو حتى هو في les idées ديالو وكيفاش كيشوف الكره حتى هو de son côté، la philosophie de jeu ديالو. المهم غندخلوا في les détails ديالو كاملين. نبداو directement donc ب l'épisode ديال اليوم. الرجاء، وقيلا نبارطاجيو اسامه، نبداو بال logiciel، وقيلا نبداو بال logiciel هو اول حاجة تيبان لي. C'est bon. عاد ندوزو les séquences، لان les séquences هما مهمين، ونشرحوا واقيلا séquence ب séquence. Donc l'équipe، انا خديت une équipe type، ما يجيش واحد يقول لي علاش par exemple الزرهوني ما داخلش ولا علاش زريده ما داخلش. L'équipe اللي كتبان ليا type ديال الرجاء راه هي هذه، فهمتي؟ زنيتي، بولقصوط، خفيفي، مقدم، بالعامري، مكعازي، مبارك، بوغرين، بوزوق، نفاتي وموهوب. Donc voilà، après كيما قلت لكم زرهوني يقدر يدخل بلاصة موهوب، يقدر يدخل بلاصة النفاتي، يقدر يدخل بلاصة بوزوق، يقدر يلعب في ligne d'attaque كامله. زريده مرات تيلعبوا arrière droit بلاصة بولقصوط، مرات تيلعبوا مع مبارك ولا مع مكعازي، مرات تيلعبوا في la ligne d'attaque. واحد le joueur اللي polyvalent. Mais en tout cas انا هاد ال système هذا اللي شفنا حنا هو le système واللعابه اللي كيبانوا ليا l'équipe type ديال الفرقه. هذا ال philosophie de jeu ديال زيمباور، je pense que الجمهور ديال الرجاء عارفها. يعني تيحاول حتى هو يدير un jeu de position، un jeu de possession، يعني يبدا من زنيتي ويحاول يبني le football ديالو. بلاتي نحيد، كاينين deux ballons. Hop، voilà. Donc في la phase statique، يعني phase ديال الكره خارجه من غتلعب في 6 mètres، la phase statique كيفاش كتبني الرجاء؟ كتبني بهاد الطريقة هذه tout le temps، تجيني ديما تتبني هكا. Donc مكعازي ومبارك تيخرجوا، بوغرين تيلعب هنا، بالعامري تيكون هنا، بولقصوت تيطلع، بولقصوت ولا زريده d'ailleurs واحد فيهم. Voilà. Donc شنو كيوقع في la construction de jeu؟ كيديروا une construction باربعة ديال اللعابه. اللي حاجة اللي كتجيني انا impressionnante في هذه الفرقة هو ان الزنيتي، وهذه كتحسب لزيمباور، الزنيتي كيشارك في الهجمه، كيشارك في ال construction de jeu. يعني كيفاش كيوليو بحال هكا، خفيفي تيجي لهنا تيجر، كيولي هو arrière droit، الزنيتي تيخرج من les buts ديالو كيجي تا هو تيولي هنا، وكتولي واحد la construction بربعه. هذه في la phase statique، يعني phase ديال الزنيتي غيلعب الكره المقدم، المقدم غادي يردها له وغادي يزيد بها حتى ولا غيعطيها الخفيفي، غادي غيردها له، غيوليو une ligne de 4، اربعة ديال اللعابه، اربعة ديال les défenseurs، كيوليو شبكة خاويه. وهذه كنشوفوها بزاف. ناخذ غير l'exemple الاخراني، مازال ما درناش l'épisode عليه، mais تيديرها حتى هو تياغو موطا. تياغو موطا حتى هو تيخرج ال gardien، تيولي حتى هو ب une ligne de 4 باش كيربح لعاب في ال milieu terrain. هنا في هذا le cas هو بولقصه. Donc مبارك ومكعازي تيخرجوا بجوج، وبوغرين تيحاول هو ونفاتي تيحاولوا يخرجوا في ال half، ماشي في ال half space mais في milieu terrain باش يديروا ال surnombre. Donc لنفرض الفرقة الاخرى غادي تلعب لك ب 4-3-3 par exemple، نجيبوهم لهنا. Voilà les trois milieux، voilà. هكا، voilà. Donc لنفرض الفرقة الاخرى غتخرج غادي دير ال pressing، هذا ال système هذا شنو اللي تيعطيك؟ شنو l'avantage اللي تيعطيك؟ هو انك الا بغيتي تخرج par exemple un contre un، غيبقى لك ديما واحد ولا جوج ديال اللعابه خاويين، لان انت مزيد حتى زديتي داير به ال construction. وكنشوفوا انا اغلبية الوقت الزنيتي تيعاون بزاف في la construction، soit par des passes latérales، زعما غير يخرجها الخفيفي ولا غيخرجها المبارك ولا غيعطيها المقدم ويعطيها المكعازي وهي غاده، soit par des passes longues لشكون؟ النفاتي تيلعب في ال profondeur، بوزور حتى هو de son côté تيلعب profondeur، موهوب حتى هو تيطلب بزاف في ال profondeur. واخا المهم تيبان ليا باللي في quelques séquences يقدر يعطي حسن، زعما يقدر يبين حسن ولا يعطي des solutions، des possibilités حسن للفرقة ديالو. Mais واخا داكشي راه تيماركي، تلقاه تيماركي بزاف ديال الماتشات. Donc هنا القضيه ديال الرجاء هو انك الا خرجتي par exemple les joueurs ديال الفرقة الاخرى خرجوا un contre un، لنفرض احنا خارجين واحد ضد واحد هنا، tac tac tac، voilà، تيبقى لك ديما هذا خاوي، خفيفي خاوي هنا. Donc نقدر نلقى مبارك ونهبط الخفيفي وحنا la construction خرجات، ها الكره خرجات، وهذا بوحدو يقدر ي avancer، خفيفي يزيد ي avancer هنا حتى يخرج عنده، وهادو تا هما يديوه حتى يخرج عنده un autre défenseur ولا un milieu terrain، وديك الساعات يقدر يعطيها المبارك وهي غاده. الكره ديال الرجاء راه باينه، donc غادي يبقاو في la construction et à chaque fois la possibilité ديال تلعب داك le joueur اللي libre، une des bases ديال le jeu position في ال haut niveau، تلقى le joueur libre ولا دير troisième homme. هنا راه دابا وريتكم une possibilité ديال troisième homme مع مبارك، يعني الرجل الثالث مع مبارك يعطيها الخفيفي وخفيفي l'avance. La même chose لنفرض par exemple الفرقة ما خرجاش un contre un، الفرقة ديال défense. دابا انا تنهضر لكم على الفرقة اللي تتلعب haut، وغنشوفوا راه الواك par exemple داروها ضدهم في الماتش ديال l'aller. غادي يديروا ال shadow، غتبقى دوز كره دوز كره دوز كره، خفيفي غادي نردوه هنا واحد الوقيته، voilà، تدور كره حتى كي committer واحد من اللعابه ديال ال milieu terrain تيخرج، voilà، تلعبها لزنيتي، زنيتي يلعبها مع مكازي par exemple، ولا لينفريد هذا سد على مكازي، مبارك تيخوا وهي غاده. C'est une question ديال حنا دابا هنا moitié de milieu terrain ديالنا شحال من لعاب رجاوي؟ هي la question qu'on doit se poser. شحال من لعاب ديال الرجاء؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، OK، لأن الزنيتي تا هو محسوب وبوزوق، بوزوق غادي نحطوه هنا، وبولسكوت غادي يجر تا هو هنا، لأن غادي خصنا نبينيو الفرقة الأخرى، لأن هذه هي l'objectif. بوغرين milieu terrain، donc غادي يخرج. Donc ها هما عندك la ligne de 4 ديال les défenseurs شادهم بوزوق، موهوب وبولسكوت، يعني ما يقدروش يخرجوا. اغلبية الفراقي ما تيخرجوش un contre un، donc هاد ال défenseur central ما غاديش يخرج على ال milieu terrain، ce qui fait que عندك النفاتي تيخرج وبوغرين تيخرجوا في les demi-espaces. شنو كيوقع؟ Voilà شنو كيوقع، خفيفي تيجر لهنا، كتكون عندك فرقه لاعبه بهذه الطريقة هذه. الفرقة الاخرى عندهم واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة ضد واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، donc عندك ثمانية ضد ستة. Déjà هنا عندك l'avantage positionnel ديال الفرقة تاعك، ملي غتبغي تخرج كره كتخرجها وانت عارف باللي عندك جوج د اللعابه اللي خصهم يكونوا خاويين. في هذا le cas هذا اللي نفرض ان هاد l'attaquant بغى يبريسي par exemple زنيتي، مبارك مع هذا وخفيفي مع هذا، فين هما les deux joueurs اللي خاويين هنا الدراري؟ عندك هنايا النفاتي déjà خاوي، المخاصي. مكعازي والنفاتي. خاوي، oui. مكعازي والنفاتي هما اللي خاويين. Donc l'objectif ديال الكره ديال ال position راه هي هذه، هي انني نلقى soit واحد ولا جوج د اللعابه خاويين، وانا تندور كره حتى كيكوميتيو. الا par exemple هذا جاي تيجري وداير لي ال shadow، زعما ما مخلينيش نعطيها المكازي، نقدر نلعبها المبارك ويعطيها المكازي، ولكن المبارك خصو يكون bon. واخا تنعرفوا حنا مبارك، انا techniquement كيجيني واحد من احسن les milieux terrain في البطوله، لان c'est un très très Techniquement يقدر يخرج كره زعما في هاد la situation، mais كتبقى صعيبة زعما، généralement ما كتبغيش ال six ديالك انه يلعب هاد، parce que دابا راه كاين جوج ديال اللعابه ديال l'équipe adverse يقدروا ياتاكيو. انا زعما شنو الخلاصة اللي كتجيني في هذه القضيه؟ C'est que ال premier relanceur ديال الرجاء هو الزنيتي. C'est vrai. ملي تكلمتي قبيلة باللي كاين l'avantage positionnel اولا الامتياز ديال اللي كاين عند الرجاء في le jeu de position، وعلاش كاين surnombre، علاش كاين بزاف ديال اللعابه في الرجاء؟ لحقاش كاين الزنيتي، والزنيتي راه كيتعتبر انا بالنسبة ليا بحال un défenseur de relance. C'est vrai. وهذه القضية اللي ما كنشوفوهاش بزاف الصراحة في بزاف ديال الفراقي في المغرب، donc هذه تحسب للرجاء وتحسب حتى لزينباور. راه كنا شفناها حتى في واحد l'épisode على ديزيربي اللي كيعتمد بزاف على la relance من ال gardien وكيصبر في la relance. لا ولكن différence، انا نعطيك ال différence ما بين ديزيربي وزيمباور. ديزيربي تيخلي ال gardien ديالو قدام الشبكة وتيجيب له ديزيربي وكيكونوا deux défenseurs. تيدير une construction 3 par exemple وتيجيب هذا هنا، هكا تيخدم ديزيربي. زيمباور لا، زيمباور بحال شي تياغو موتا، راه la même chose. تياغو موتا الا شفتوا الفرق ديالو تيخرج ال gardien تيولي un quatrième défenseur، بحال la même chose. وكما قلتي الزنيتي هو اول، هو واقيلا هو في دوك الربعه كاملين هو اللي عنده le meilleur jeu de pied. انا عندي جوج ال gardienات اليوم في البطولة اللي عندهم jeu de pied واعر بزاف، الزنيتي ديال الرجاء وبن عبيد ديال les FAR. هادو جوج ديال les gardiens اليوم يقدروا يلعبوا مع، تقدر تلعبهم في milieu terrain، ماشي غير des gardiens de but. داكشي علاش مهم في ال jeu de position اليوم في ال haut niveau يكون عندك gardien de but تيلعب مزيان برجليه، حيت هنا دابا تنهضر انا معاك غير dans le cas où لقى ال possibilité انه يلعب المبارك، لقى ال possibilité يلعب الخفيفي، ولا خرج له النفاتي par exemple من ورا هذا، من ورا هذا le numéro 6 اللي خرج ولا numéro 8 اللي خرج، نفاتي جا وقف هنا في ال half space، عنده une passe directe من عند زنيتي. هادشي dans le cas وكاين كاينه la possibilité. كاين des fois واخا عندك داك l'avantage positionnel ولكن اللعابه ديالك مخبيين، كتوقع ما باينينش. ال solution ديال زنيتي هنا هو rallonger، وفاش تي rallonger راه تيلعب مزيان برجليه، يعني تيعطي des passes مزيانين، soit les attaques ديال موهوب في الظهر ديال un des défenseurs، يعني تيلعب في هذا l'espace هذا، ولا شاف باللي l'arrière اللي طالع soit بولخصوت soit زريده فاش كيكون هنا حتى هو تيطلب، تيخلي له l'espace وتيمشي هو تيلعب في ال box. الفريق غير مع السنوات اللي فاتوا، انا الصراحة الزنيتي ملي كنت كنشوفو كنعرفوه باللي كيلعب مزيان برجليه وكيخرج كره نقية كيف ما كنقولوا، ولكني مع les entraîneurs اللي دازوا في الرجاء كنت كنحس باللي ما كان بحال كيخرج، كيبغي يخرج، ولكني ما مامنيش بهذيك القدرة ديالو انه يقدر يلعب la relance مزيانه. donc شنو كان كيدير هو؟ بحال راه كان كيبغي يخرج، باقي كنتفكر مع غاريدو ولا مع السلامي، كان كيبغي يخرج ولكن بحال خايف وديما كيرجع، donc كان كيدير des erreurs. انا باقي عاقل زعما عندي في راسي des erreurs كان كيديرهم لحقاش كان كيبغي يتقدم بزاف. C'est vrai. هي دابا c'est فهمتي، c'est assumé مع زينباور، هو le premier relanceur و c'est assumé، وهذه قضية مزيانه الصراحه. هذه راه كتخدم دابا، راه ولا كلشي دابا كيخدم عليها في الكره الحديثه، ولا ضروري خاص يكون عندك un gardien اللي balle au pied تلعب مزيان، parce que au moins غادي يحيد لك غير واحد، الا حيد لك غير واحد بعدا هنا راه تيقدر يحيد بزاف، يكاسي بزاف ديال les lignes الا دار une passe مثلا نفاتي في هذه اللحظه. ولكن الا حيد لك غير واحد راه c'est déjà كتخرج واحد من ال marquage. راه مثلا كنشوفوا حتى في الفرق الكبار راه gardien خاص ضروري يولي يلعب برجليه مزيان. وراه الا لاحظتوا حتى كورتوا ملي جا الريال راه ما كانش كاع كيلعب برجليه مزيان، mais راه تيخدموا عليها، راه ضروري كتخدم عليها و c'est ولات très importante في اي tactique. راه كنشوفوها دابا في الفراقي اللي كيلعبوا ب les gardiens بزاف، راه هما الفراقي اللي كتلقاهم تكتيكيا عندهم بعدا واحد la robustesse. دابا هذه ال position الاولى وهذه تتشوفها بزاف في الماتشات تتبقى تعاود، ال position ديال باقي حنا في phase statique. هذا راه اول position في الكره، يعني phase statique، انت يلاه غتخرج كره من 6 متر ديالك. ندوز دابا انا rapidement غنرجعوا لهادشي هذا كامل في les séquences ونرجعوا حتى ال logiciel باش نعاودوا نشرحوا داكشي اللي غنشوفوا في les séquences. deuxième position هو ال open play، يعني كره عندنا جالسين تندوروها، alors الفرقة الاخرى مازال مبريسيانا، حنا مازال طالعه الفوق، غير هو ما بقيناش في ال carré 18 ديالنا، ولينا في هذه البلاصة هذه هنا، يعني قدام ال carré 18. يعني اش غادي ندير؟ غادي نطلع غير شوية اللعابه ديال les milieux terrain، voilà بوغرين غادي نجيبو هنا شي شوية les défenseurs هنا، يعني الفرقة الاخرى واقفة bloc médian، حنا لاعبين مع فرقه bloc médian ولا كاع bloc haut شي شويه. لحقاش قلنا open play، باقي ما وصلناش لل bloc médian. و les milieux terrain واقفين هنا، مبارك ومكعازي هنا، OK، وهذا هنا par exemple. Donc la deuxième position ديال الفرقة هي هذه فاش كتكون في ال open play. اللي تيوقع هو ان خفيفي ومقدم تيديروا une ligne de 3 مع الزنيتي، بالعامري اللي تيكون هنا في ال phase statique تيكون تيطلبوا منه يطلع يولي comme un ailier. بوزوق تيدخل ال half space. بوغرين شنو اللي توقع؟ يدخل الوسط ومبارك كيرجع. لا، هذه في la phase vraiment ديال هذا ديال la progression. هذه في la phase فاش كيكونوا هنا لاعبين مع ماشي bloc. ماشي bloc، حيت مازال الزنيتي هنا. يعني بوغرين تيدير un joueur de plus في سميتو في ال milieu terrain، تيكون juste derrière موهوب. نفاتي وبوزوق في les demi-espaces في ال half space، وبولخصو تيكون هنا. Donc كيوليو بثلاثه، une construction à 3 plus 2 plus 5 plus 1 ولا plus 6 تقدر تقول كاع، لان حتى الزنيتي تيمشي حتى هو مشارك. Ce qui fait que الفرقة الاخرى الا دارت بعدا هاد الوقفة اللي داير لكم انا دابا هنا اللي تتشوفوا، هذا راه c'est du suicide مع فرقه بحال هكا. الا درتي هاد القضية هادي راك غتخسر، ما واقفش مزيان انت اصلا. Donc الوقفة اللي خصك تبدل، تهبط هذا هنا par exemple، تجيب مكعازي هنا وتخلي ديما. بالنسبة لي انا خص ديما يبقى داك le joueur تبقى تقريبا man to man، واخا تدير شوية ديال ال shadow ولكن تبقى quand même man to man. هنا المشكل ديال الفرقة اللي كتلعب ضد الرجاء، l'équipe adverse، هو انهم مجبرين انهم يرجعوا واحد اللعاب اللور او لا يلعبوا كاع بثلاثة اللور، خمسة اللور، لحقاش دابا هنا كتشوف باللي بوزوق وموهوب النفاتي وبوغرين هذا راه surnombre. Une fois غادي توصل الكره لل milieu terrain عند مكعازي بوغرين يلعبوا troisième homme، غتوصل deux passes راك وصلتي لبوزوق مثلا يكون بوحدو. Donc هنا كتجبر ان l'équipe adverse اللي هي جاية باغا تجيب كره، يعني في bloc médian voire bloc haut، باغا تجيب كره في ال terrain ديالك انت، كتجبرها انهم يرجعوا واحد اللعاب ولا يرجعوا اللور. حيت الا ما رجعش غيبقى بالعامري بوحدو. هاد اللي غيبقى بالعامري بوحدو، ومع la qualité de passe ديال الزنيتي الا بقى بالعامري بوحدو بعدا هاد le défenseur ما غيخرجش على بوزوق، لان كون كان معاه هذا من البداية غتكون عنده ال possibilité يلعب ال man to man مع بوزوق. المشكل هو انه اللي نفرض بالعامري هذا ما تبعوش، par exemple بالعامري وقف هنا، بالعامري وبوزوق راه دايرين un deux contre هنا، ce qui fait que هذا ما يقدر يخرج على بالعامري، ما يقدر يبقى مع بوزوق، كيبقى في واحد la position intermédiaire باش كيقول مع راسو لين فريد زنيتي ب une longue passe بغى يلقى بوزوق، غادي نخرج على بوزوق par exemple ونبرزطو ما نخليهش يلعب في خاطرو ويكون obligé انه يدير turnover ويرجع للور، اولا زنيتي ب une seule passe لعند بالعامري، وديك الساعات il doit gérer لان عنده بوزوق يقدر يلعب له في الظهر هنا. Donc ما يقدرش يخرج على بالعامري، الا خرج هذا l'espace هذا كامل خاوي ب une passe غيخرج بوزوق في هنا، وإلا بقى بالعامري il avance. Donc كيف ما درتي وحله normalement في ال haut niveau هادشي اللي تيطرا de toute façon، حتى في les séquences راه كاينين شي وحدين تيوريو هادشي. Donc هذا obligé انه يرجع مع بالعامري، sinon c'est du suicide. و des fois كنلقاوه باللي des fois ما تيكونش ساهي، وهذا هو المشكل. نرجع لكم عاوتاني لل qualité ديال ال joueur المغربي، ما كنهضرش على الرجاء، كنهضر على en général. كاينين des problèmes de concentration des fois كتبان. كاينين جوج د الحوايج انا بالنسبة لي، مازال عندنا مشكل ديال اللعاب ديك la décision finale ديالو ما تتخادش مزيان، وثاني حاجة هي la concentration. شي نهار اللعابه ديالنا المغاربة في la formation ديالهم يوليو تتقاد لهم la concentration، يعني من الصغر هما تيلعبوها، لان tactiquement راه قادرين يوقفوا، le jeu de position كاين و les dynamiques حتى هما كاينين. لان des fois غنشوفوا même مكعازي تيبدل البلاصة مع بوزوق تيرجع لهنا، مبارك حتى هو تيدخل ما بين les deux défenseurs، كاينين les dynamiques. بوغرين حتى هو تيهبط، بوزوق تيلعب في ال half space ومكعازي تيهبط لهنا، فين هو مكعازي؟ هو تيهبط لهنا. Donc كاين des dynamiques ما بين les milieux terrain، كاينين des dynamiques حتى في les courses ديال les excentrés، يعني بالعامري وبولقصوط، يعني حتى في الجريه ديالهم كاينين des dynamiques. تلقاه par exemple ملي تخرج الكره عند مبارك، مبارك يقدر يصيفط بولقصوط، او لا ملي تخرج عند النفاتي. والنفاتي يصيفطوا. Donc كاينين des dynamiques. هادشي c'est de la tactique ومفهوم عند les joueurs. المشكل هو في داك ال final third، يعني ملي غتوصل الكره داك ال dernier في la fin de l'action، خص يكون le joueur عنده ديك la capacité ياخذ la bonne décision، يكون قادر انه يتخذ القرار المناسب في ديك الوقت اللي خصو يتخذ فيه هذاك القرار. وهنا فين كاين ال différence بين un bon joueur و un joueur de haut niveau. Le joueur de haut niveau كياخذ les bonnes décisions. علاش؟ انا مولف تياخذها وم responsabilisé من الصغر. كيدخلوا فيها بزاف د العوامل الصراحه، ما فيهاش غير الكره، داخله فيها حتى النفسية ديال اللعاب وكيفاش تفورما. Oui, donc هادشي علاش مهم نفرقوا بين الحوايج. مهم نقولوا نديروا le bon diagnostic الا كنا باغيين نديروا un diagnostic. En tout cas في le jeu ديال الرجاء، donc في ال open play كما قلنا، donc un jeu اللي ديال ثلاثة ديال les défenseurs، 3 joueurs غنقولوا، لان زنيتي ماشي défenseur، جوج ديال les milieux terrain. خلينا نرد مكعاز هنا. Donc بوغرين تيلعب juste devant موهوب، بوزوخ والنفاتي في ال half space، بولخصوطو بالعامري تيكونوا des excentrés وتيلعبوا بهاد la ligne de 6 وجوج ديال les milieux terrain وثلاثة ديال les défenseurs. هذه في ال open play. غنسالي بالثالثة اللي هي مطلعين ال bloc ودايرين progression de jeu. هذه ما تبقاش فيها كاع الزنيتي، donc الزنيتي تيرجع لبلاصتو، كنكونوا الفرقة الاخرى كنردوها اللور مزيان، كيكونوا bloc bon, on va dire médian، voilà، كيكونوا médian، voilà. شنو كيوقع فاش كتكون الفرقة في bloc médian؟ الفرقة الاخرى، l'équipe adverse bloc médian، هما لاعبين ب 4-3-3 ولا 4-5-1 on va dire. Donc كيما la même chose، مقادم وخفيفي كيبقاو في بلايصهم. اللي تيدخل بلاصة الزنيتي هو مبارك. Donc مبارك كيتزاد هنا في construction 3، ديما غتلقاه تيتزاد بين les deux défenseurs. ولا بغيتو تلاحظوها لاحظوها غدا في الماتش contre اكادير ديال la coupe. Donc مبارك تيدخل بين les deux défenseurs. هادشي الا كان مبارك غيلعب، mais je pense que غيلعب. مكعازي تيكون هنا، واللي تيهبط هو بوغرين، و des fois même النفاتي تينزل، ça dépend، لان هاد ال box four، مكعازي، بوغرين، نفاتي وبوزوق، تيتبادلوا بيناتهم. وهذه هي اللي ce qui est intéressant في le jeu ديال زيمباور ديال الرجاء. هنا فين داير كلشي، حيت هاد الربعه هادو كتلقاهم تيبدلوا البلايص. يقدر النفاتي هو اللي ينزل وبوغرين ياخذ بلاصتو، يقدر بوغرين هو اللي ينزل والنفاتي ياخذ بلاصتو. Des fois كنت كنشوف مكعازي كيجي هنا وبوزوق هو اللي تينزل، ولا بوغرين تينزل، بوزوق تيهبط لهنا، مكعازي تينزل، فين هو مكعازي؟ تينزل لهنايا، والنفاتي حتى هو تيدخل لهنا وبوغرين تيطلع. Donc c'est une question ديال système. حنا باغيين نلعبوا نديرو une construction 3، جوج ديال les milieux terrain و 4 في la ligne d'attaque plus 5 في la ligne d'attaque، يعني 3 plus 2 plus 5. خصنا اللعابه ديما يبقاو le jeu de position، يعني ال position ديال اللعابه ما تبدلش، le schéma كامل ما يتبدلش. الا بغيتي par exemple بوغرين تنزل، خصك تاكد باللي مكعازي غادي ياخذ بلاصتك، ولا بوزوق انت الا غادي تخرج وغادي تلعب في demi-espace droit par exemple، خص النباتي يمشي يطلع وياخذ ال demi-espace اللي الفوق، ولا العكس. En tout cas ال box four ما تيتبدلش، تيبقى هو هو. ما غاديش تشوف par exemple مكعازي غادي يجي هنا، قليل تقدر تلقاه des fois، تقدر le jeu هو كي obliger ك انك تلقاه وتدخل بولقصوط هو اللي يدخل هنا par exemple، تقدر ça peut arriver، ولكن قليله. La majorité du temps كتلقى هاد ال box four تيلعب في هاد المنطقة هادي. وهنا ce qui est intéressant، بلاتي نزيدهم لان تيكونوا هكا، voilà. Donc هنا الفرقة الاخرى غادي تخرج لك ب voilà on va dire 3، voilà، نخلي هذا هنا. Donc النفاتي وبوغرين تيكونوا هنا، voilà voilà. Donc هنا شنو تيوقع باش نشرحوا le jeu تا ديال اسمو ديال الرجاء. Hop voilà. Donc هنا شنو تيوقع؟ هنا مبارك عنده des fois des passes directes الموهوب، يقدر يهبطها لبوزوق ولا يهبطها لمكعازي في ال demi-espace، وديك الساعة تيكونوا هما بجوج بهم face au jeu، يعني قدام الشبكة ويقدروا يخرجوا كره. يقدر يخرجها للنفاتي ويدير troisième مع بوغرين. كاينين بزاف ديال les possibilités بهذا le jeu هذا، لان هذا le jeu اش كيخليك انك les joueurs اللي تيكونوا هنا في ال côté droit، défenseur central droit ولا مقدم défenseur central gauche، كيكون عندهم accès لل half space، tu vois، كتكون بحال une sorte de V. عنده بوغرين، عنده مكعازي، اللي نردو مكعازي لبلاصتو باش تبان مزيانه، باش حتى بنادم يفهم علاش تنهضروا. Donc عندهم كعازي وعنده النفاتي. Après la même chose مع خفيفي، عنده بوغرين، عنده موراها بوزوق، عنده بالعامري الفوق. Donc عندك une ligne تتسطر، خص ديما تكون عندك une ligne تتسطر. وواحد الحاجة مهمة اللي تيديروها les coachs de haut niveau، وبالعامري وبولقصوط ما خصهمش يكونوا في la même ligne. يعني الا الكره خارجه جهة خفيفي، خص بولقصوط ينزل باش يعطيه une ligne de passe، يعطيه une possibilité باش خفيفي فاش يوقف هنا ما يكونش عنده غير بوكرين ولا النفاتي. الا سدوا عليهم هادو، par exemple سدوا عليهم مزيان، غيكون obligé يرد للزنيتي. باش ما يردش للزنيتي خاص بولقصوط يقرب ليه، يقول ليه ها انا كاين، باش حتى الا هذا تبعو النفاتي عنده هاد l'espace à exploiter. خفيفي ب une passe يصيفط النفاتي، النفاتي اصلا تنعرفوا عنده ال vitesse، donc يديه لهاد البلاصة هادي اللي خوات هادي. Donc في ال premier cas. ال deuxième cas هذا ما تبعوش، صافي خرج البولقصوط، بولقصوط free، زعما يقدر يزيد حتى الا رجع معاه هذا يردها الخفيفي، وخفيفي avancer، وها حنا طلعنا كاع ال bloc كامل. Voilà، ندوزو نعاودو نرجعو لل logiciel، après ندوزو une séquence الدراري الا بغيتو، ياك؟ باش نشرحو فيها هادشي. Oui، ندوزو la séquence. Alors نبداو بال build-up، كنا شرحناه قبيلات بداك les quatre joueurs ديال le champ معاهم الزنيتي. كتشوفوا مزيان هكا الدراري؟ كيبان لكم مزيان بعدا؟ ما كاينش مشكل؟ تيبان كلشي مزيان. مزيان. OK، هذه séquence ضد الواك. Donc ها الزنيتي طالع، ها هو لعبها المكعازي غيردها له. احنا دابا في une ligne de 4 plus 2، اربعة اللي معاهم الزنيتي. شفتوها؟ عرفتوا واش بانت لكم الدراري ولا لا؟ لا، كتبان، راه باينة بزاف. وزنيتي زعما حتى في l'allure ديالو، في الحركة ديالو، كيبان بحال défenseur، ما كيبانش بحال خلا الشبكة ديالو وطالع. وهنا هذه دابا هادشي اللي كنبغي نشوفوا في البطوله، شوفوا des entraîneurs اللي ما عندهمش، ما يخافوش يطلبوا من ال gardien de but ديالهم يكونوا créatifs، يكونوا في l'action، يبينوا شي حاجه، يكونوا زعما عندهم اليد على الماتش، ماشي ديما في la réaction، ديما غير ils subissent، ils subissent، ils subissent. حنا بغينا شي حاجات اللي différentes واللي كنشوفوهم، des patterns اللي كنشوفوهم حتى في le jeu européen. هادشي تنشوفوه في le jeu européen. Par exemple الناس اللي تيقول لك ما كاينش التكتيك، ها la tactique، ها اربعة ديال les défenseurs قدامهم deux milieux terrain. ها بوغرين نزل، بوغرين نزل باش يدير la supériorité. واخا انا الصراحة ما كانوش الرجاء ما محتاجاش la supériorité باش ينزل بوغرين، لان غير les joueurs ديالهم هنا عندهم assez de joueurs باش ينزل حتى لهنا عند حدا مكعازي، لان هنا خدا بلاصة مكعازي، هنا مكعازي هو خصو ياخذ la balle. Mais bon، c'est pas grave. ها la progression de jeu، voilà مشات. ها هي la même chose عاوتاني بثلاثه. Donc jeu de ballon long ديال الزنيتي. الزنيتي. La qualité ديال de pied ديال. ها بالعامري خرج طيب مع بوزوق. ها les trois اللي قلت لكم قبيلات، les trois ديال la construction مع الزنيتي. الزنيتي سميتو هذا. خفيفي. خفيفي و واسماعيل مقدم. ومقدم. Donc ثلاثة ديال les défenseurs خارج معاهم مكعازي و مبارك وبولقصوط هنا، ولهيه كتلقى سميتو بالعامري. Voilà، donc كيف ما شرحت لكم قبيلات، donc ديما عندك داك خص يكون عندك داك l'avantage positionnel في le jeu ديالك. Donc هنا نبقاو تندوروا بيناتنا كره، ملي تيخرج un attaquant تنطلقوا la passe. شوف هنايا بالعامري خرج راسو بوحديتو، لان علاش؟ لان ما تبعوش داك l'attaquant اللي قلنا هضرنا عليه. شكون هو هذا؟ بو سفيان هذا ديال الوداد، قال بو سفيان. Donc ما تبعوش، صافي يعني. دابا هنا كتكري l'incertitude ما بين l'arrière droit ديال الوداد و هذاك l'ailier droit. لحقاش la position ديال بن ما بيناتهم بجوج ما كتعرفش شكون غادي يمشي عنده، واش l'ailier اللي خصو يدير la défense على بن ولا l'arrière droit ديال الوداد في هذه اللقطة هذه اللي خصو يدير la défense. هذه خدمة ديال l'entraîneur، لان هنا par exemple بوسفيان هذه ما وقفه ما حتى لعبه. سمحوا لي، هذه راه ما وقفه ما والو. هذه دابا ما واقف انت في une position اللي bonne intermédiaire، لان خصك تكوبي la ligne de passe. ما واقف مع هذا، ما واقف مع هذا، ما عارف. او لا la limite هو انك تشد في هذيك la ligne de passe كيف اللي قلتي عليها، توقف في وسط la ligne de passe باش ما تاليميني ديك la passe الا كانت. صافي، هادشي اللي تنقول دابا هو هنا هذه احسن حاجة. او لا يجي مور بالعامري. احسن حاجة كخصو يدير هنا راه هي يسد على la passe بالعامري باش ما تمشيش، لان هنا اصلا حنا عارفين باللي شكون هو latéral droit ديال الوداد، العملود. العملود خارج معاه déjà بوزوق، donc ما يمكنش تطلب من العملود هو اللي يخرج على بالعامري، c'est pas possible، بعيد عليه بزاف. donc هنا بو سفيان كان خصو يدير واحد ال vitesse باش يسد على la passe على المقدم على بالعامري، حيت اصلا انت عارف باللي بوغرين اللي نازل خارج معاه شكون هو هذا؟ جبران. جبران خارج معاه. donc هنا هادشي الا كنتي غدير le cas ديال دير shadow، ديال passe shadow، يعني تسد la passe على بالعامري. تقدر كاينين d'autres coachs اللي يقول لك انا هذا ما يديرش ليا ال shadow، نخرجو directement على السونترال. هو في ال mouvement ديالو راه غادي لعندو، غير هو. ولكن غادي lazy، غادي. غادي بشويه، ولكن هذاك عليه. الخدمة ديال، parce que الكره حتى هي جاية من جهة وغاديه لجهة اخرى. logiquement مع الفرقة ملي كتكون عندها الكره كتكحاز واحد على بطريقة ديال واحد ال bloc على حسب الكره فين غاده. داك ال bloc راه ما كي على حسب les entraîneurs راه ما كيكحاش بهذيك السرعة الكبيره. وانا حتى هي راه مهم ان ال défenseur هنا راه une fois شد كره لاحها بالزربه. حتى هادي راه كيف ما كنتي كتهضر على la décision انها تخاد مزيان وفي وقت وجيز، راه حتى هي مهمه، حيت كون كان شد كره بدا كيفكر راه كان يقدر الاخر اللي يوصل latéral يسد عليه. انا متفق معاك باللي كاين زعما ال mal jugement ديال les joueurs ديال الوداد، mais كاين حتى la bonne exécution ديال ال défenseurs ديال الرجاء اللي c'est vrai حنا كنطلبوها ديما من les défenseurs انهم يلعبوا بالزربه. alors كاينه بالزربه وكاينه التسرع وكاين السرعه، فهمتي؟ يلعب بسرعة oui، ماشي يحاول يلعب بالزربه ويطوع يصيفط لل touche. خصو يلعب بدماغه، ولكن en même temps خصو يلعب سريع، ماشي يلعب passe تمشي بشوية ثقيلة بين les défenseurs ولا passe تكون ثقيلة بين ال défenseur و l'arrière. هنا le jeu كان كيخول ليه انه يلعب بالزربه ال latéral ديالو اللي ولا دابا بيستون اللي هو بالعامري، وبالعامري مع ال vitesse ديالو avança وضيق. هنا بالعامري، باش نزيد avancer l'action، بالعامري هنا راه عنده deux possibilités. شوف، راه عنده سميتو هذا بوزوق يلعب ليه في ال half space، وبوزوق حتى هو حتى الجري ديالو كان كيطلب في ال profondeur، يعني كان ممكن يصيفط بوزوق من وراء الدراوي هذا، ماشي العمل ولا العملود، وقيلا الدراوي هذاك. المهم ما بيناش مزيان. Donc كان خصو يصيفطو. هنا بالنسبة لي هنا ما كان خصوش يرجع، لان هنا كانت عنده une bonne action à continuer. هو دابا بغى يلعب ال sécurité، رد اللور، واخا راه c'est vrai que ال bloc طلع، ال bloc ديال الرجا كامل طلع. هاي une autre action عاوتاني هنا ضد برشيد. برشيد واقفة بربعه، une ligne de 4، alors bon، on va dire une ligne de 3 ضد زنيتي. وشو هذا بوغرين فين راجع؟ هادشي باش c'est très intéressant le jeu ديال الرجاء، لان عندك un changement jeu de position، jeu total، يعني football total، tu vois؟ عندك un milieu terrain رجع ولا défenseur central. اهم حاجة في الفرقة هي la position، يعني بحال كتحط des بحال كتلعب الشطرنج، كتحط واحد هذا، اهم حاجة هي ان داك اللاعب يكون في هذيك البلاصه، يعني تحيد اللاعب ولا تخليه، المهم هي هذيك البلاصة تكون عامرة. تكون عامره، تاخذ l'espace de manière rationnelle تيقولوا لها، يعني rationnellement découper ال terrain وتاخذ كل بلاصة في ال terrain وتعمر بها des joueurs. حنا دابا تنشكروا في اللعب ديال الرجاء، غنوصل لواحد البلايص اللي يكونوا فيهم شي حوايج اللي خصهم يتصلحوا في اللعب ديال الرجاء، mais غنوريهم après غير باش نعاونوا حتى حنا. mais en tout cas كاينين بزاف ديال الحوايج اللي positifs في le jeu ديالهم صراحه. donc هنا انت عندك les trois défenseurs وزنيتي ديما هو la première relance، soit والاغلبيه ديال الوقت تيلعب vers l'extérieur. اغلبية الوقت تلقاه تيلعب vers les pistons اللي كيكونوا اغلبية الوقت ديالهم حتى هما خاويين، لان الفراقي الاخرين تيبغيو يكونوا compacts، يعني نسدوا العمق ديال ال terrain ونوبليجيو الفرقة اللي لاعبين ضدها بحال الرجاء اللي تتلعب un jeu de position يلعبوا في الجناب. ولكن الا بغيتي توبليجي الفرقة تلعب في الجناب راه خص يكون عندك un objectif. ملي الكره تخرج الكره في الجناب تخنقوا تما دير له ال pressing. المشكل ديال الفرق اللي تيلعبوا ضد الرجاء هو ال pressing ديالهم تيكون ثقيل ولا عيان بزاف، donc الرجاء عندها الوقت فين يشد الكره يدور يلعبها لواحد في ال half space ولا يردها باش يطلع ال bloc، donc كتخلي ان الفرق الاخرين اللي تيلعبوا ضد الرجاء تيتعذبوا شي شويه. donc هنا الزنيتي غادي يلعبها direct l'arrière latéral، وهنا ب une passe غادي يصيفطها سميتو البوزوق. وهنا كانوا عنده d'autres possibilités الصراحه، لان كان جاي زريده وقيله في وليتي جري معاه. شوف غير l'action الا رجعتي عصام معاك l'action ملي كان الزنيتي عنده كره وطلق la passe راه كانت 42 ثانيه، بوزوق باش تضرب كره راه 47 ثانيه، يعني 5 secondes وصل ثواني وصلتي للشبكه وكنتي تقدر تماركي. C'est surtout الناس اللي يفهموا ال principe ديال ال jeu de position هو تلقى l'homme libre. L'homme libre فين ما كان في ال terrain، يقدر يكون في les demi-espaces، يقدر يكون excentré، يقدر يكون في ال défense، يقدر يكون في l'attaque. فين ما لقيتي l'homme libre خصك تلقى عليه، surtout الا كانت une équipe اللي لعبه ضدك. ما حنا دابا هنا ما عرفتش انا واش هادو دايرين pressing haut ولا bloc médian، لان هنا ال bloc ديالهم ماشي compact كاع du tout. شتي راه داكشي، شتي انا كيفاش كنفسر هذه. ملي كتلعب هنا انا كنبان لي bloc bas في الفرقه adverse هنايا، ولكن هنا فين كتجي l'utilité ديال انك تلعب بال gardien. شوف الزنيتي فين خرج حتى ال quart ديال ال terrain، هنا راك كت obliger الفرقه، بحال راك كت obliger الفرقه انها تجي لعندك، واخا تكون حتى ماشي في التاكتيك، راه بحال كتستفزهم. راه دوك بثلاثه ملي شافوا ان الزنيتي وصل حتى ال quart ديال ال terrain زادوا لقدام، mais ça permet انه هو بلاتي اسامه بلاتي، واش انت دابا كون الفرقه الاخرى كون برشيد قال خداو la décision ديال انهم يديروا لك bloc médian، واقفين لك هنا، غيوقفوا لك هنا، راه مال الزنيتي غيطلع حتى لهنا. الزنيتي راه كما قلت لك وحدو حد ال carré بديال ال carré 18 ديالو. الزنيتي راه ما يقدرش يجي يوقف هنا بلاصه مبارك على ال carré 18. ماشي مشكل، هذه راه كتصرا، راه ايدرسون تيديرها، هذا ماشي c'est pas وجوستو، ولكن ضد من كيديرها ضد الفرق اللي كيلعبوا surtout bloc bas. هذا هو المشكل، bloc médian، bloc bon، bloc même des fois haut. دابا هنا هذا راه ماشي bloc bas، هذا ماشي bloc bas، bloc bas راك راجع اللور بزاف. هذا راه ملي كتلعب هذا ماشي bloc bas اسامه، bloc bas راه كتكون الفرقه ديالك كامله قدام ال carré 18 ديالك ولا. Mais دابا المشكل ديال هاد الوقفه c'est vrai، الا شتي les défenseurs راهم شويه bloc médian، ما بين bloc médian و bloc bas. Bloc haut même bloc haut، داكشي علاش ما كانوش compacts في هاد الوقفه هادي. C'est ça، داكشي علاش سهلوا القضيه تاع هذا الرجاء. واغلبيه الوقت ملي كتكون عندك la qualité في les joueurs ديالك الصراحه tu fais les différences في البطوله ديالنا. هاد la passe هادي راه دابا la passe ديال الزنيتي راه خاصك ديرها، خاص ال gardien يزعم انه يدير هاد la passe هادي. C'est vrai، راه في l'Europe كامله راه ما كتلقاش les gardiens اللي يقدو يديروا بحال هاد les passes. زعما لا ماشي ما تلقاش، ما كاينين. دابا اللي طاح لي في بالي رايا مع ارسنال، اللي حتى ارتيتا كيبغي يدير هذا اللعب هذا ديال كيطلع رايا لقدام وكيلعبوا حتى هو comme premier relanceur، ولكن زعما قلال في l'Europe. En tout cas هنا تتشوف بلي الزنيتي و le jeu de pied ديالو تيعتمدوا عليه بزاف صراحه الرجاء. وهنا ما بغيتش انا نقول الفرق الاخرين شنو يديروا، mais كاينين بزاف ديال les solutions اللي تقدر تلقى، حيت الا طلعتي ال gardien ما يمكنش دير ال man to، ما يمكنش دير يا ربي ال man to man مع ال gardien. تقدر دير ال man to man مع les joueurs de champ، يعني اللعابه الاخرين من غير ال gardien، وتخلي ال gardien بوحدو. Après خص يكون داك le 1 contre 1 اللي غتلعب ب les joueurs ديال contre les joueurs ديال الرجاء يكون قاد مصاوب مزيان، وما يكونش بحال ديال اتلانتا par exemple، بحال ديال غاسبيريني ملي تيلعب راه تيلعب بداك 1 contre 1 à l'ancienne. يعني الا كنتي انت par exemple شاد مبارك ومبارك مشى للجنب، داك اللاعب اللي مع مبارك خصو يمشي معاه. هادشي ما كتشوفوش عند les entraîneurs بحال غوارديولا، بحال ديزيربي، بحال تشابي الونزو. كيقول لك تاخذ rationnellement l'espace، اللاعب اللي قريب لك غادي تاخذه، ماشي بالضروره خصك تتبعه. يعني الا مبارك تبادل هو مكعازي هنا par exemple، مكعازي فاش غيجي لهنا انت غتاخذ مكعازي، ما تبقاش مع مبارك، ماشي بالضروره تبقى مع هذاك اللاعب اللي dézona. الا dézona ما خصكش تتبعو. كاين les entraîneurs بحال غاسبريني ديال اتلانتا اللي تيطلب من اللعابه ديالو انه يتبع اللعاب ديالو فين ما مشى، ولكن راه تيتهلك اللاعب، راه تتهلك اللعابه ديالك بهذيك الطريقة، لان راه ما يمكنش يشدوا لك 90 minutes بداك l'intensité ديال انه يبقى ديما تابع اللعاب ديالو فين ما مشى. Après c'est vrai que bon غاسبيريني راه تيبغي ديما تكون عنده الكره حتى هو، ما يبقاش يجري الماتش كامل، mais الاغلبية ديال les entraîneurs تيقول لك ديما خذ le joueur اللي طاح في la zone ديالك، انت occuper l'espace كيف ما قلت لك، وقف فين قلت لك، لان هذا ال bloc هذا اللي قلنا ديال برشيد ماشي compact، ما وقفه ما والو، لان الوقفة خصها تكون بطريقة اخرى. الا غدير un 4 4 4 4 2 بعدا خصك تطلع داك ال bloc اللي défensif كامل، ولا ligne d'attaque ديال الربعه هذه اللي كنشوفوا حنا هنا خص تكون واحد 20 متر بينها وبين la ligne يعني la ligne défensive خصها تكون تقريبا في la ligne médiane، فهمتي؟ الا كنتي باغي دير هذا ال bloc haut بحال هكا، اما انت داير une seule passe راك éliminé تي دابا النص ديال الفرقة تقريبا. Exactement، ها هو une passe. دابا شنو درتي بهذا ال bloc haut؟ شنو عملتي؟ زعما غير باغي تبين بلي راك داير pressing، خصك دير pressing بعقلو. Donc voilà، ندوزو نكملوا حيت عندنا بزاف ما يتقالوا ما يتبين. ها هو عاوتاني 3 ديال les défenseurs. La première relance ديما غيخرج عنده سامبو، هذا سامبو ياك ولا شكون هذا؟ سامبو د الوداد ياك هذا؟ ما كيبانش مزيان. Oui، غيخرج عنده غادي غيلعبها طويلة، mais en même temps شوف هاد اللقطة هادي مهمة بزاف في le jeu ديال الرجاء، لان هنا و d'ailleurs هادي واحد السؤال اللي غادي نسولو ان شاء الله زيمباور عليه، لان حنا كنعرفوا بلي c'est un Allemand، الماني زيمباور، يعني خص تلقى منه شي حاجة اللي المانية، فهمتيني؟ والحاجة اللي المانية اللي بانت لي في هاد l'action اللي الناس ما غاديش قليل يشوفوها، première récupération passe vers l'avant، فهمتي؟ هذا هو ال gegenpressing، contre-pressing، كره ضاعت لينا نحاولوا نريكوبيريوها، مع نريكوبيريوها une passe vers l'avant، ما نتسناوش. وهادشي اللي بان لينا هنا مع la passe vers l'attaquant نفاتي وقيلا هذاك ولا موهوب vers l'attaquant ديال الرجاء. شو راه مهمة هادي، شي هاي الكره ضاعت ليهم، ضاعت on presse، récupération، la première règle في le jeu allemand passe verticale، passe للقدام. ما كاينش ديك اللعيبة ديال نرجع نبقى سميتو نعاود ندور ندور ندور، لا خصني نوصل راسي لواحد البلاصة اللي تكون مهمة في le jeu ديالي، وملي تكون الكره زعما واحد البلاصة اللي مهمة ونكون انا face au jeu، علاش غادي نرجع وانا قدام le jeu عندي un joueur اللي طالب في ال profondeur يعني نعطيه la passe. يعني في هذه اللقطة هذيك وكانت la passe شوية غير واحد شوية bien dosée، لان la passe مزيانه ماشي زعما خايبة، خصها تكون غير شوية un peu plus dosée، كانت تخرج موهوب راسو راس الجول. شتي هنا عاوتاني هنا تيبان عصام قيد عصام هاد la séquence وهاد la question. هنا تيبان le côté allemand ديال زيمباور، لان هاد par exemple هاد les séquences هادو مهمين يبانوا ونبينوهم للناس، لان des fois كتكون كتفرج في ماتش ما كيبانوش لك بالضرورة، ولكن هادي دابا كون la passe او كنرجعوا عاوتاني لل qualité ديال les joueurs، la passe كون كانت غير شوية موزونة كنتي غتشوف بيت، لان هنا راه une possibilité de but. علاش يورغن كلوب تيجي وتيقول لك احسن meneur de jeu اليوم هو ال gegenpressing؟ راه هادشي علاش كيهضر هو contre-pressing، je récupère الفرقة ديالي déjà في ال camp adverse، الا خديت la balle راه تما عاد تنولي plus dangereux، على باش كنكون en jeu de position كاس كندور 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 وخصني نلقى ال solution نلقى الحل، alors que ملي تضيع ليا الكره الفرقة الاخرى راه بدات تفكر في الهجوم، يعني بداو تيطلعوا اللعابه. الا مشيت درت لهم ال contre-pressing تما وديت لهم la balle، اللعابه ديالهم طلعوا، بقاو شحال؟ بقاو خمسة ستة ديال les joueurs، وانا عندي déjà واحد خمسة ستة، يعني كتولي حتى انت peut-être même en surnombre عليهم. وهذا الشيء اللي طرا في هاد اللقطة الا لاحظتوا. ها هي اليقين ان هذا الشيء راه كلشي كيتخدم زعما في Bien sûr. ها انت شوف، ها هما شوف ديال اللعابه كلهم مشاو لان تيسحب لهم ريكوبيراو la balle، اللعابه ديال الوداد ها هما افونساو لان ريكوبيراو la balle. انت طيرتي واحد جوج ثلاثة اربعة خمسة، وليتي 3 contre 4، 3 ضد 4 شيا. و les courses ديال موهوب و بوزوق. بوزوق. Donc هنا c'est intéressant، لان هنا عاوتاني la passe هي داكشي هادي. انا je suis sûr certain que راه l'entraîneur كيقولها لهم، كيقول لهم اول règle غتكون عندكم هي تلعبوا vers l'avant ملي نريكوبيريو البالون في ال camp adverse. وهنا هاد l'avantage positionnel ما كانش عندك قبيلات فاش كنتي كانت كره عند الزنيتي، كانت l'équipe ديال الوداد كاملة راجعه اللور، donc ما كتلقاش les espaces forcément. حتى ال marquage ديال défenseur الصراحة راه il était très bon. Oui, bien défendu من الوداد الصراحه، oui. C'est vrai. حنا عاوتاني في séquence à 3 تتعاود بزاف لان باينين les patterns، يعني تقدر دغيا يبان لك le jeu ديال الرجاء كيفاش مداير. ها هو عاوتاني la récupération، passe longue ديال زنيتي، bon cette fois ما دازتش. mais رجعوها. ردوها ديك الساعات. غيلعب، شوف هنا ال dynamique، ها les dynamiques اللي كنهضروا عليهم. كنقول لك بلي كاين un jeu de position وكاينين حتى les dynamiques. شوف اللي غيدير la course en profondeur، شكون اللي غيطلب في ال profondeur، اللي غيطلب القدام؟ هذا بوغرين اللي كان اللور، اللي كان في ال milieu terrain. voilà رجعت لبوزوخ دابا غير في هاد la séquence عصام، هو la passe ديال زنيتي، déjà زنيتي راه شفناه في بزاف ديال les séquences، jeu court، jeu moyen و jeu long، يعني à chaque fois راه il alterne ما بين les jeux، ينوع. والحاجة الثانية هو بانه في هاد ها هو لعب le jeu long، كانوا كيقلبوا على ال deuxième ballon، يعني une fois الكره ما رجعناهاش راه بزاف اللي كانوا قراب ديال اللعابه ديال الرجاء، راه كانوا ثلاثة ولا اربعة ديال اللعابه غير قراب باش une fois يرجعوا. المهم الكره الا رجعات يقدروا يلعبوا بيناتهم دغيا دغيا ويرجعوها دغيا. c'est vrai داكشي. وهاد le jeu هذا c'est un jeu de haut niveau، يعني فراقي قلال في المغرب اللي تيلعبوا بهذه الطريقة هذه. كاينين de toute façon معروفين جوج هما اللي تيلعبوا بهذه الطريقه، اللي تيبغيو يكونوا dominants في الماتش ديالهم و تيبغيو تكون عندهم ديما la possession، ديما ال jeu de position باين، les dynamiques باينين. enfin des fois ما تيكونوش باينين الفرقة الاخرى، mais ملي كتعاود تشوف الماتشات بزاف تيبانوا لك quand même. donc très intéressant صراحه، و bravo bravo ليهم لان تيبغيو تيديروا un jeu اللي ambitieux، وهادشي اللي تنطلبوا به حنا الصراحة في البطولة ديالنا، وما كرهناش فرق اخرين حتى هما يديروا le même، ماشي le même style، mais يعطيونا un autre style، ولكن يكون un style اللي ambitieux وفيه خدمة tactique اللي مزيانه. ال progression de jeu، هضرت لكم قبيلات على مبارك اللي كيدخل بين les deux défenseurs، ها هي، ها هو مبارك دخل بين مقدم و مش تمشي لي سميتو ديما. مكعازي. لا. بوغرين. لا، le défenseur droit ديالهم. اه، بولكسوت. لا لا، بولكسوت في الجنب. مشات لي كاع سميتو، بلاتي نردها. défenseur. خفيفي. اه، خفيفي. voilà، donc خفيفي هنا، شوف شكون اللي خرج بعدا في الالس باش تبان لكم. الفرقة الاخرى لعبه ب 4 4 2، OK، bon 4 4 2، 4 3 3 بالنسبة لي انا، ماشي 4 4 2. هما ثلاثة ديال les attaquants، ثلاثة ديال les milieux terrain، غير هي الوقفة ديالهم elle est un peu bizarre. برشيد في هاد اللقطة ها مبارك غيلعبها البوغرين اللي رجع اللور. قلت لكم قبيلات بوغرين كيرجع شيا. voilà اشنو طرا، اللي طرا هو هذا. الفرقة الاخرى كيفاش واقفه، تنقاد نديرو نفس ال plan. Donc عندنا خفيفي، مبارك و l'autre défenseur اللي هو مقدم، OK. donc بوغرين هو le numéro 6 الوحيد اللي كاين هنا، النفاتي هنا، وهذا بوزوق. بوزوق. وكاين الا زيدت غير نزيد غير la passe غير شي شوية باش تبان، ها هو مكعازي شي دايرين واحد الرباعي diamond، voilà دايرين واحد losange هنا باش ديما كيكون عندهم داك l'avantage positionnel. بلاتي نردها هنا، الفرقة الاخرى كيفاش كانت واقفه، حتى الفرقة الاخرى ما واقفاش مزيان لان كانوا جوج على بوغرين وحتى واحد فيهم ما شاد، باغيين يديروا ال shadow ولكن ما دايرينوش مزيان، الطريقه اللي عيانه الصراحه. donc ce qui fait que هادو دابا خارجين هكا هاك، بلاتي فين هو مقدم؟ 1 2 3، voilà. donc بوغرين واقف هنا، بوزوق واقف هنا، مكعازي واقف هنا، والنفاتي واقف هنا. donc اللي طرا هو ان بلاتي هادو كانوا دايرين هكا. وبالعامري وبولكسوت كيجروا. هكا ياك، ثلاثة ديال les attaquants وثلاثة ديال les milieux terrain، وهادو دابا جوج ديال ال milieux terrain ما واقفين مع حتى واحد. دابا حتى هاد الوقفة ديال برشيد ما معاوناهمش. donc النفاتي واقف معاه، c'est pas un défenseur، واقف مع un milieu terrain، ولكن كانوا جوج ديال les milieux terrain عاوتاني هنا اللي ما نافعينش، on va dire كانوا واقفين بحال هكا ياك، هي هادي هي هادي. Oui، بولقصوت ما معاه حتى شي واحد، OK، بولقصوت ما لاعب معاه حتى شي واحد. وهنا كاين بوغرين، كاين نفاتي. وهنا غادي يجي بوزوق وكاين مكعازر وراهم، ياك هي هادي. voilà، donc الكره خرجت لمبارك، مبارك لعبها لبوغرين، بوغرين لعبها لبوزوق، وحنا on avance. هاي donc بوغرين غادي يجيبها لبوزوق، وبوزوق لمن غيلعبها؟ غادي يلعبها بلاتي، بوزوق غيلعبها بوزوق بالعامري. بالعامري، donc غادي تمشي لهنا. voilà، ها هو، شوف هذا شكون اللي عطاه هنا، شوف شكون اللي هاد deux contre un اللي كنهضر لكم عليه قبيلات. شي وحل ال half space. مكعازي هو اللي جرى. شي مكعازي جرى باش يدير deux contre un، donc c'est super intéressant صراحه. ها هو عطاه ال possibilité انه يخرج، شكون غيخرج؟ donc هنا بالعامري غيلعبها للنفاتي اللي جاي، ها les dynamiques تنهضروا عليهم، النفاتي هو اللي غياخذ بلاصتو. donc موهوب غي plonger في ال camp adverse، مكعازي هنا. وشوف ال surnombre ديال اللعابه ديال bien sûr الرجاء في النفاتي هو اللي غادي يلعب هنا. donc هنا بالعامري غيلقى النفاتي في ال milieu terrain، وهادشي اللي غيوقع هنا، والنفاتي غادي avancer وغتسالي ب une frappe. كيعجبوك اللعابه ديال الرجاء كيبان لك كيديروا ديما les courses في les espaces. هادي particularité ديال le jeu ديال الرجاء، هو ان en plus ديال le jeu de position عندهم les joueurs عندهم بزاف ديال les dynamiques. يعني les dynamiques يعني ملي كيشد الكره un joueur ولا une position في ال terrain، شنو خص le joueur واحد le joueur واحد اخر خصو يدير، فهمتي؟ يعني هنا شفنا باللي مكعازي ملي شاف باللي الكره خرجت من عند بوزوق دار ال course diagonale باش يدير deux contre un مع بن العابري ضد داك ال défenseur اللي كان قدامهم. دابا يجيو عندنا الجمهور ديال الرجاء يقولوا لنا راه كتعطيو الافكار للفراق الاخرين. هما اللي بغاو. غير هو ce qui est intéressant هنا c'est que كاين بزاف ديال les variantes، يعني كاين بزاف ديال الحلول على حساب les positions ديال اللعابه. راه ما كاينش فكرة وحده ولا هجوم زعما tactique واحد باش ت adresser الهجوم ديالك. كاين بزاف ديال الحلول. واخا الفرقة الاخرى تجيب واحد الفكرة انها غادي تجي مثلا غادي تحاول تسيطر على les patterns ديال les passes ديال اللعابه ولا les positions ديال اللعابه، راه ça change على حساب الفرقة l'équipe adverse، وعلى حساب حتى la qualité ديال les joueurs، وعلى حساب في le même match تقدر تلقى بزاف ديال les variantes، بزاف ديال les positions offensives ديال اللعابه. هذاك الشيء حتى هما كيت adapter او زعما راه على حسب حتى الفرقة المنافسة زعما كيفاش كتلعب، soit غادي يلعبوا ديما في الوسط، يلعبوا ديما ديك ballon dos enfin dos ياك dos jeu dos jeu بغيت نقول، يلعبوا dos jeu باش يلعبوا comme pivot، يبقى يلعبوا على ال troisième homme بزاف، soit راه كاين على حسب les extrémités، الا كانوا لقاو des failles sur latéral راه كتستغل ديك الفرصة كتمشي مع ال latéral ديالك ولا l'ailier باش تلقى la faille تماك. question ديال باش خصو يلقى le jeu حتى في oui هي هذه، خصو يلقى le jeu فين كاين، l'espace فين كاين. دابا انا حبست الكره هنا دابا par exemple في هذه اللقطة اللي تشوفوا فين كاين le jeu، فين كاين l'espace، راه هو à droite، شي راه هو عند هذاك اللي الفوق عند بولقصو، تما فين كاين le jeu، تما فين خص normalement مبارك يهز راسو ويصيفطها. انا ما عرفتش بلاتي نشوف شنو غيطرا هنا بعدا. sinon بلاتي ها هي الكره تات avancer. شوف بوغرين هو اللي خارج، بوغرين هو اللي خارج. ها شوف ها هي هادشي اللي قلت لك انا قبيلة. ها بوغرين غيقلب على بولقصوط ب une passe، ما عرفتش وقيلا زريده هذاك، ما عرفتش واحد فيهم de toute façon غيقلب عليه ب une passe. هنا la qualité ديال la passe ديال en retrait ما كانتش مزيانه، mais قلتها لكم انا في الاول باللي le jeu de toute façon هنا le jeu كان كيبين باللي راه خصك تلعبها à droite، لان تما فين كاين l'espace وهذاك خاوي اصلا، لان الفرقة الاخرى واقفة مزيان في زعما في واخا هنا ما وقفوش مزيان مع بوغرين، mais في الاول كانوا واقفين مزيان. donc هنا la passe le jeu باين باللي خصك تصيفطو ليه un jeu long، حيت راه ما بقاتش غير تبقى تلعب تيكي تاكا دقه دقه، راه ماشي هذا هو le jeu، c'est pas une question ديال غنلعبوا دقه دقه، خص تلقى فين كاين l'espace، فين كاين داك le joueur اللي خاوي، هذا هو le jeu ديال position. واخا des fois راه كتبان لك بلي دقه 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 دقه، راه ماشي la finalité هو دير دقه دقه، la finalité يعني l'objectif. هو تلقى داك le joueur اللي خاوي، و chaque fois تبقى ت progresser باللعب حتى توصل ل carré 18. ملي توصل ل carré 18، ديك الساعة تولي حتى la créativité ديال اللعابه كتبان. انا شوف، هو مبارك عاوتاني عند بوزو وغيرجع لل défense، وهي غادا، تيبقاو موقفين تما. ها ال carré، ها ال box، شوف هاو باين هنا مزيان. واحد على مبارك، الصراحة la qualité ديالو. لا، il est top. Qualité de jeu. La qualité de pied و الوقفة ديالو الصراحه. بوغرين تا هو، les deux. Ouais، لا، الصراحة ال milieu terrain كامل ديال الرجاء ما يمكنش زعما techniquement ما يمكنش critiquer حتى واحد فيهم، كلهم تيلعبوا برجلهم مزيان، surtout مبارك، لان مبارك عاوتاني مازال jeune. Donc انت شوف الكره، شوف كاينين des patterns هنا. دابا هادي دابا ال frappe، هاد la frappe هادي خصها تكون frappe عاوتاني مقاده مزيان احسن من هكا، لان اللي تنهضروا عليه تقول لك باللي راه هادي دابا تصور معايا ملاعب في un terrain بحال ديال ال Emirates Stadium ديال الارسنال، الجمهور وهاد الكره هادي ملعوبه، وال terrain خضر ماشي صفر بحال اللي تنشوفوا، الكاميرا مزيانه، وتما عاد تقول لي كاينه الكره. راه هذه هي ال différence. حقاش هنا tactiquement راه ما عندك ما تقول. اش غتقول؟ هذا هو le jeu. ديال les passes، ما عندك ما تقول. هذا هو le jeu. دابا الحاجة الوحيدة اللي ممكن ن critiquer فيها هو la finition ديال بالعامري هذا اللي جاي. بالعامري راه يسري، ما غتطلب منه يتيري باليمنيه. Oui. Donc oui، بالعامري اللي خرج هنا مع مولوديه. ودابا هذه دابا خص هذه دابا هنا نتفق مع الناس اللي تي critiquer و البطوله، هنا خصها تكون une bonne frappe عاوتاني، واخا باليمنيه خص au moins تعطينا شي frappe بعدا، غير تكادريها طاكير الجول ولا تضرب في الباره ولا au moins نقولوا راك فرابيتي. ولكن شوف هنا la réaction تاعنا مهمه، ها ال contre-pressing ديال les Allemands تيبان. شوف، ضاعت لنا كره، غنوقفوا عندك تما. شوف مبارك شتيها، ها هي une phase de progression عاوتاني، وها le jeu long. بوغرين عاوتاني، صراحة c'est un très bon joueur والله. صيفط الموهوب. ندوزو ل une autre phase. دابا نوريكم un autre aspect ديال le jeu ديال الرجاء. شفنا دابا لحد الساعة كنشوفوا معاهم كره، يعني كره كيديروا ال progression في le jeu، تيديروا ال jeu de position، jeu de possession، تيدوروا كره، تيلقاو le troisième homme، تيلقاو le joueur libre، تيلعبوا les passes longues عندك le joueur لي libre، le jeu long، jeu court. شفنا تقريبا كلشي في le jeu ديال الرجاء. غادي نشوفوا دابا واحد l'aspect واحد اخر اللي هو ال transition ما بين الهجمه، كنبنيو الهجمة وكتضيع لينا وكيفاش كي défendre يو. حتى هذه intéressante. شوف، ها هي الكره دابا ضاعت او خداها جبران. شوف ال contre-pressing، شوف ها هما خنقوا لك الوداد، ها هي رجعت كره، ما كان obligé يطوعها. شوف هنا عاوتاني، شو كيخانقين لك اللعب. شو دابا هاد الوقفة هادي؟ شحال كاين تما؟ خمسة اربعة ديال اللعابه اللي كيديروا ال pressing. اللي تنقولوا تنهضروا على ال gegenpressing، راه هو هذا ديال les Allemands. ال gegenpressing راه هو هذا، هو انك ملي تضيع لك la balle tu récupères. غير هو هنا الحاجة اللي نقدر ن critiquer بها اللعابه بتاع ديال الرجاء، c'est que مازال شوية يزيدوا شوية ديال l'intensité، فهمتي؟ كانوا شي وحدين فيهم يجي يتمشاو، mais هذا دابا كون خرج من البديه كان peut-être كاع ياخذها، واخا خداها هنا. Bref، ها انت شوف هاد la possibilité ديال انك تماركي ما كانش عندك قبيلات فاش كنتي كتبني، جبتيها لانك درتي ال gegenpressing، فهمتي؟ ها هو عاوتاني une possibilité ديال la construction، ها هي كره ضاعت. شوف ال contre-pressing عاوتاني، شوف. C'est incroyable، c'est impressionnant. Pressing ديال المهاجمين وديال كلشي كيخصو ملي تضيع الكره عندك خمسة حتى هو هذا القانون. القانون ديال ال gegenpressing. ديال ال gegenpressing هو من 5 حتى ل6 حتى ل7 ديال الثواني، على حساب ال coach، على حساب حتى l'école، واش حنا في اسبانيا، واش حنا في الالمان، واش حنا في هذا. كت récupérer la balle في دوك الثواني اللي كتضيع لك فيها، وعاوتاني تجيب la balle وعاوتاني تدير le jeu de position. Donc c'est intéressant صراحه. هذه واحد اللقطة ديال البيت وقيله ديال الزمامره. هذه جبناها باش نوريو باللي حتى ملي كتبغي دير ال gegenpressing des fois راه ما كيصدقش. والاغلبيه ديال الوقت، لان حتى اللعابه ديالك كيكون عندهم واحد المشكل ديال l'engagement ولا ديال ال concentration ولا ديال la nonchalance. كيفاش تقول ليها بالعربية la nonchalance؟ لا لا مبالاة. Peut-être لا مبالاه، ما مسوقش. شوف هذا دابا واقف، اش واقف هذا؟ هذا واقف وهذا غدوز ليه الكره من حدا رجليه، ما يمكنش. هذه دابا c'est plus de la nonchalance ديال les joueurs ديال الرجاء، وغتمارك عليهم بيت غير هكاك، فهمتي؟ دابا راه هنايا في هاد la position راه الا شفتيها راه كانوا كيدافعوا، ضاعت الكره، كان كيسحاب لهم واش رجعوها، donc كاينه غير كاين واحد النوع ديال المبالاة، mais surtout كاين المشكل هنايا c'est que بحال déboussolés، يعني ما بقاوش عارفين راسهم واش غادي واش رجعوا كره واش ما رجعوهاش واش. هنا بعدا راه عيب بعدا واحد ضد اربعة ياخذ لهم كره بعدا، هذه اول حاجة، هذه ما يمكنش. اللعابه ما كاين اللي ما تيجريش، كاين اللي وقف، كاين اللي وقف ما تيجريش. ولكن يحسب اللعابه ديال الرجاء انهم رجعوا، راه des fois راه ما كيرجعوش زعما راقي، ما كيرجعوش بهذه السرعة. انا دابا اللي كيبان لي في هذه اللقطة c'est que دابا هما بغاو ياخذوا يرجعوا ياخذوا les positions ديالهم، ولكن بحال بغاو les défenseurs يمشيو les positions ديالهم بلا ما يفكروا شنو في هذه طرا من بعد. بحال اول حاجة عندهم في راسهم هي نمشي ناخذ position ديالك، alors que هنا خصك t'adapter. Effectivement انت عندك غير واحد تما كنتوما اربعة، الا مشاو عليه كاملين راه غادي يديو ليه كره، alors que بداو كيفكروا غير يمشيو يشدوا ال position ديالهم. هنا راه هي passe وحده هرساتهم بثلاثة وباقي كاع ما وصلوا بلايصهم. ما يمكنش بعدا لا non، انا بعدا لا مبالاة ديال اللعابه ما يمكنش بعدا هنا واحد، انا نكون entraîneur واحد ضد اربعة ويدي لكم الكره وبحال هكا خصكم تخنقوه. دابا هنا حتى تبين لك حتى الخوف ديال اللعابه ديال الرجاء، هنا الخوف هو اللي خلى هذا بعدا يرجع سميتو مقدم، ما خصوش يرجع هنا ولا هذا خافي ما عرفتش شي واحد فيهم. المهم هنا ما خصوش يرجع، خصو هنا اول حاجة هو يسد على هذا اللي عنده كره بعدا، هو اللي كان قريب ليه. شوف هاي غترجع لهذا، هذا خص خريج اصاحبي، ولا سميتو يخرج ال cinq يخرج حتى هو. المهم كانوا بزاف الاغلاط اللي خلاو ان هذا mais هنا الموضوع ديال اللعابه حتى هو ما كانش. اكثرية بانت لي باللي la nonchalance ديال اللعابه اللي خلات. ها هي la même chose عاوتاني هنا، شو les joueurs ما باغينش يرجعوا، ما راجعينش، ce qui fait que خلى بالعامري هنايا كان بوحديتو، وهذا لعب ليه في الظهر ديالو. لا دابا هنا كان كسحاب كان باغي يلعب l'hors-jeu، ولكني ما لعبش l'hors-jeu مزيان، ولا c'est vrai que ما واقفش مزيان انه يلعب l'hors-jeu، ما واقفش مزيان في ال défense. ولكن واخا داكشي خصو العوين، normalement خصو العوين، لان هنا راه عندك ثلاثة تقدر دير un deux contre معاه هو، هذا لعب ليه في الظهر ديالو، دار un appel intelligent هذا l'attaquant ديال المولوديه. بالنسبة لي هنايا هنا حتى le 5 دار، شوف la vitesse ديال le 5، بغى يزيد هو يرجع، ما عرفتش بغى يدير l'hors-jeu، كان باغي يدير l'hors-jeu في ال haut niveau، ما خصكش hésiter، خديتي une décision tu dois y aller. هذه راه حتى les coachs ديال ليفربول كانوا تيشرحوها، تيقول لك الا خديتي une décision خصك تمشي، ما خصكش hésiter، واخا تكون une position ضد الفرقة تاعك، لان l'hésitation هي اللي كدير البيوت عند الفرق الاخرين في ال haut niveau. راه هادشي اللي طرا دابا، خلى له un temps d'avance داك l'attaquant. Bon après كاين زنيتي donc تقدر تصلح به. Mais voilà، شوف هنا عاوتاني، شوف ها انت، شوف كره ضاعت لينا في ال contre-pressing. هما الحوايج اللي كنا كنقولوا بلي خصهم يتصلحوا للفرقة، كره ضاعت لل contre-pressing. شوف هذا خلوه بوحدو، شوف فين غادي هذا دابا، هذا فين غادي، شكون هو هذا بعدا؟ ما عرفتش علاش خارج، خلاه هذا ومشى خارج. شوف انت شوف ودابا حتى هنا la même chose، راه je pense كان باغي يلعب l'hors-jeu وما لعبش. ما يمكنش يلعب l'hors-jeu بوحدو، راه هادي c'est une question de concentration، هادي question ديال تعرف ت positionner حتى في l'espace اللي حداك، concentration coordination مع les autres joueurs. وشوف هنا la nonchalance ديال بالعامري دابا، ها انت شوف بالعامري كيراجع، بالعامري اللي normalement la بلاصة ديالو بشوية اللي راجع. هنا كتا خصك دير une petite vitesse، راك ك défendre. Mais هنا انا اللي ce qui est impressionnant c'est que بغا يلعب l'hors-jeu بوحديتو، وهذا اصلا بعيد عليه. Surtout الا بغيتي تلعب l'hors-jeu زعما ما ماشي في هاد la course، يعني الاتجاه ديال الجريه ديالك ماشي في هذيك الجهة، peut-être الجهة ديال الاخرى، باش حتى الا لعبتي l'hors-jeu تقدر تقطع هذاك la passe فين غادا. Oui ها هو عاوتاني ديما في. ديما لاعبين لهم في الدار les défenseurs. Exactement، هما la faille ديالهم، c'est que بما انهم هما dynamiques بزاف، كيتحركوا بزاف، الا ضيعوا كره كيكونوا في واحد ال risque كبير انهم يتلعبوا. راه داكشي علاش le jeu de position تيقول لك الا كنتي غديرو خص déjà اللعابه ديالك يكونوا قراب من اللعابه ديال l'équipe adverse، باش حتى الا ضاعت لك الكره تتنقص عليهم بال gegenpressing. هذه الاولى. ثاني حاجه، خصك تاخذ الوقت. راه تشابي الونسو تيشرحها في le jeu ديالو، ما خصنيش نبقى نزرب. علاش نزرب هنا دابا؟ النفاتي زرب، هاد الكره هذه ما خصهاش تخرج بهذه الطريقة اصلا، واخا بوغرين داير l'appel وداير un bon appel. انت هاد الساعة يلاه وصلتي la zone ديال ال half space، ديال le demi-espace، خذ الوقت ديالك avant de faire une passe. ولا كنتي غدير une passe، خص تكون assuré بلي ديك la passe غتكون مزيانه. وهنا ما عندكش مشكل ترجع كره حتى للزنيتي وتعاود ترجع les positions ديال اللعابه، لحقاش انا راه شوف بزاف ديال اللعابه مازال ما شدوا la position ديالهم. Oui، كاين اللي كاع désintéressé بحال هذا من بوزوق من الكره pour l'instant. Mais هادي دابا شوف حتى ال vitesse d'exécution ديال ال contre-pressing النفاتي ثقيل، تي hésiter واش نخرج واش ما نخرجش، نخرج ما نخرجش، بشوية عليك. ايوا ملي بديتيش contre-pressing راه الاخر خليتيه relancer على خاطرو، صيفط un bon ballon l'attaquant، وهذاك l'espace عاوتاني derrière بالعامري. Derrière بالعامري ديما تيلعبوا في ديك الجهه، لان بالعامري تي avancer بزاف. صافي هو خرج l'attaquant. شوف ها la nonchalance عاوتاني، ها جهة بالعامري. انا بانت لي هاد الجهة هادي خص الا كيتفرجوا في l'épisode l'équipe ديال زيمباور خدموا على جهة بالعامري. المهم هادي déjà 6-0، donc on peut pas leur en vouloir mais Après راه المهم راه قلنا شحال من حاجة مزيانه، و c'est vrai que le style de jeu ديال الرجاء وديال زيمباور فيه le risque بزاف، le risque ديال انك تضيع كره، le risque ديال انك اللعابه ديالك ما يكونوش positionnés مزيان، la coordination ما بين اللعابه، كيلعبوا بزاف على l'hors-jeu، donc كاين واحد le facteur risque بزاف، donc c'est normal انه يكونوا des actions بحال هكا. فين كنهضر لك على حتى des fois الجودة ديال اللعابه تلعب الدور هنا. Par exemple بالعمري، خذ le temps ديالك، انت دابا ماشي واقف عليك 100%. شد la balle، لعبها لبوغرين. بوغرين شوف انا كون خرجها لبوغرين، بوغرين غيخرجها لبوزوق هو والشبكه. هو شوف شنو دار، هو la passe اللي دار شو كيديرها، خرج على ال système ديال فرقتو كامله، لان فرقتو كانت في une contre-attaque. هنا c'est un jeu de transition، هنا وعندك un 4 contre 3 هنا غير في هاد الجهة هادي، وما مستغلوش مزيان. Anyway، حتى باش نهضروا على ال rest défense، هنا ما كاين لا rest défense لا والو. Rest défense هو كتكون كت attaquer واخا داكشي كتفكر في la défense، يعني les milieux terrain و les défenseurs ديالك كيكون كل واحد شاد واحد في la ligne d'attaque. Donc هنا هادو اربعة وحتى واحد ما معاه، حتى واحد ما مع شي واحد في هادو بربعه. Donc هنا فين كتولي الفرقة ديالك عرضه للخطر، الهجمه المضادة ديال الفرقه اللي لعب ضدها. هنا دابا هذا ملي شدها غيعطيها لاي واحد في هاد الربعه، حتى واحد فيهم ما م pressé، وهذا الشيء اللي غيطرا. شوف ها عاد خارج مبارك. شوف هنا، شوف هنا عاوتاني، شوف هذا بوحدو الفوق. هذا اصلا هذا ما واقفش وقفه مزيانه، خصو يوقف مع هذا وهذا يوقف مع هذا باش au moins تكون وقفه مزيانه ديال les défenseurs. Coulisser. تا هو دار لقى l'espace خاوي في ديك الجهه. Donc هنا كاين هنا problème ديال rest défense. اولا ال problème ديال ال qualité ديال ال joueur اللي تسرع، ما خصوش يتسرع، خصو ياخذ الوقت ديالو. حنا بالعامري ورينا les qualités ديالو مزيان، تيعاون بزاف، تيطلع، تيعطي les possibilités وهذا، mais خص des fois تا هو يشد الكره وغير يثبت، يعطي la passe، لان هنا كانت la passe نوردا، la passe كانت باينه، le jeu كان باين، خصو يتلعب البوغرين، ولا الا كنتي باغي تلعب une passe تلعبها للبوزق ماشي تلعبها للنفاتي. Donc هنا هذا غادي يصيفط الاخر في de l'autre côté بوحديتو، غير هو ما عطاهاش له مزيان. Encore une fois question de qualité، une question de qualité. هادو هما les différences بيننا وبين le niveau. الا كان الناس تيسولوا، ماشي question tactique وماشي même question de compréhension tactique. Les joueurs عندنا تيفهموا la tactique، تخدم معاهم، واخا des fois على ما تنسمع باللي كاينين des entraîneurs كيبغيو يحطوا en place des choses، كاينين des joueurs à l'ancienne تيقول لك واش حنايا في l'Europe باش نديروا هادشي. الله يهديهم، حتى العقلية ديال اللعابه ديالنا حتى هي تقاد. Mais كاينين اللعابه، كاينين des joueurs اللي تيبغيو يخدموا هادشي. Donc c'est pas question ديال ال tactique ديال ال joueur ولا ديال ال compréhension ديال ال joueur. ال joueur المغربي راه intelligent، خصك تخدم معاه من الصغر ديالو وتتخدم معاه باش هذا الشيء هذا اللي تنهضروا عليه دابا، U15، U17، U19، U20، U23، هو خدام. ملي يوصل لك لل senior يكون شبع كره، شبع هذا الشيء هذا. ملي يوصل يكون غتحط ليه le même système غادي يلعب فيه لان مولف به. Donc هادشي اللي تنطالبوا به. ها هي une séquence وحده اخرى، قلت لكم اليوم غنشبعوكم des séquences. Séquence دابا شفنا transition offensive défensive، غنشوفوا transition défensive offensive، يعني حنا كندافعوا، الرجاء كدافع وغادي دير la transition après. شوف هنا الوقفة ديالهم، الوقفة ديال 4 4 2، 4 4 2، شتيها مع مكعازي، مبارك، بوزوق وسميتو وغرين، النفاتي. هذا ما عرفتوش شكون هو الصراحه، donc je peux pas dire. ها هو بوزوق il récupère، شتي 4 4 2 هنا. هذا هو ها le jeu allemand عاوتاني، بوزوق نيشان. شنو قلت لكم على la règle ديال القبيلات في اللعب الالماني، في العقلية الالمانيه؟ Direct. ريكوبيرينا، passe للقدام، هادشي اللي تيديروا اللعابه كاملين. Donc صافي قلب على النفاتي في l'attaque، وكانت une attaque اللي dangereuse. شوف عاوتاني هنا. زريده. زريده المبارك، مبارك بوغرين، وبوغرين direct البوزوق، بوزوق اللي غيلعبها للنفاتي و هذيك ال passe كانت تقدر تكون شوية plus en profondeur صراحه. C'est vrai، c'est vrai. يعطيها direct l'attaque. شوف. هنا تبان لي هنا فين كاين les détails صغار على الراجل اللي خصهم يلعبوا عليهم. انا بغيت غير نبين ال vision de jeu ديال مبارك هنا الصراحه، تبارك الله عليكم joueur. شوف هنا ثاني غيخرج بوغرين، بوغرين la même passe ناضيه زعما قاصحه. Bon tempo. Joueurs، 4 joueurs ضربها. ضرب اربعة ديال les joueurs effectivement. هنا c'est vrai que c'est mal joué الصراحة من بوزوق، لان هنا بوزوق خصو مازال يزيد يفيكسي. Je pense حتى la course ديال موهوب، soit كان عليه يكمل في هذيك الجهة اليمنيه، soit بوزوق كان خصو يساين موهوب حتى يدير l'appel مزيان ويعطيها ليه في اليسريه، ولكن la passe صعيبة الصراحه. Mais bon. Après يلعب 1-2 عاوتاني، موهوب كان يقدر يلعب حتى 1-2 مع بوزوق. اللي نفاتي هذا واقع، نفاتي هذا. نفاتي، oui. وهادي عاوتاني حشومه تطيح. حتى هذه ما خصهاش تضيع الصراحه، هذه ديال oui. Donc هنا تتبان لك la différence. ها انت شوف عاوتاني la transition اللي هضرنا عليها قبيلات. Voilà، كنا كنديفوندي وغناتاكيو. كتبان لك باللي كاين شوية د la qualité، راه ماشي ما كايناش، فهمتي؟ غير هي خصها مازال تخدم شي شويه. الصراحة هذيك اللعبة ديال قبل الله يلا يدي واعره. هاي شوف عاوتاني هنا ضد الواك، هاي سالات بيت، شتيها لا تردوها، هادي حتى هي زوينه. الكره كانت عند الواك. وهنا حتى la qualité ديال le joueur. وهنا راه ماشي غير la qualité، هنا راه ال deuxième ballon اللي ربح بعدا مع ال défenseur ديال الواك، la qualité، خرج la passe لل milieu terrain، ال milieu terrain غيخرجها سميتو لهذا البوزوق، وبوزوق غادي يلعبها للزريده. شتي كلشي اللعابه كيتحركوا، هذا هو انا je pense. Dynamisme. عندهم. شوف عاوتاني راه ما مزيانينش غير في ال jeu de position، هادشي باش يبان لك c'est une équipe hybride، لان مزيانه حتى في la transition. ها la transition عاوتاني، ها هي وصلت لبوزوق، بوزوق غادي يلعبها الموهوب. زوينة تا ديما كيبان لك اللعاب عنده les options، عنده لمن يعطي. شوف هنا عاوتاني، ها اللي كنقول لكم، ملي كيكون ال gegenpressing مزيان، ال contre-pressing مزيان، صافي انت لاعب في الموضع ديال الفرقة الاخرى. Donc une fois تريكوبيري la balle راه كتولي واحد الخطورة بزاف على الفرقة اللي لاعب ضدها انت، لان هما déjà مخربقين، لان يلا مشات لهم كره، انت خصك تستغل الفرصه، وهادشي اللي داروا هنا الراجل. انا راك لاعب في الدقيقة 90، راه normalement خاصك ترجع تدافع، mais لاعب على ال gegenpressing. لان هذاك هو le jeu ديال سميتو ديال زيمباور. ودابا هنا فين انايا؟ شوف شوف، واحد لا في واحد اخر، شوف هادي. نعم اسامه، بلاتي نخليك، شنو بغيتي تقول؟ لا، انا فين كنهضر على الفراقي الاخرين ديال البطوله، فين اللي كنتقدهم اكثر، c'est que كيف ما قلت يا انوار، دقيقة 90 وكيبان لك هذاك ال passe بحال صافي ما باغينش يلعبوا ولا استسلموا، فهمتي؟ هنا فين تيبقى فيك شوية الحاله. ما normalement في البطولة الاحترافية خاصك تلقى الفراقي كاملين زعما à fond. Donc هنا واحد l'aspect واحد اخر ديال الرجاء. شوف الزنيتي كي تيلعب une passe بيديه، donc هنا كتبين لك باللي on cherche directement la profondeur. ها هو عاوتاني غيعاودها هنا، غيعاودها برجليه هاد المره. بغيتي اليد، بغيتي الرجال، كلشي عندنا. هادشي اللي تيقول لك. donc صيفط النفاتي، والنفاتي مع موهوب، غير هو موهوب كان خصو يفيني بطريقة اخرى الصراحه. donc هذه هي la transition، وريناكم transition défensive offensive très intéressante، لان الفرقة اللي تقدر تلعب حتى بلا transition. l'aspect défensif نشوفوه rapidement ديال الفرقه اللي تتلعب ب 4-3-3 في l'aspect défensif، يعني 3 attaquants، 3 milieux terrain واربعة ديال les défenseurs، واللي دايرة bloc haut. نقدروا نقولوها، واخا راه تيخليو الفرقة زعما تيديروا ال pressing à la relance. donc هما اربعه، ثلاثة ديال les attaquants، ثلاثة ديال les milieux terrain، جوج خارجين مع les milieux terrain، donc مبارك وبوغرين مع حيمود. وهذا شكون؟ جبران. هذا ماشي حيمود، هذا جبران والدراوي، ياك؟ دراوي وجبران. حيمود هو اللي لاعب معاه مكعاصي. شتيها؟ غير هو هنا ما شافهاش، mais هنا normalement سميتو هذا 30 ديال الوداد، سميتو الدراري مشات لي كاع سميتو اصاحبي، تنتلف السميات. حتى انا مشات ليا. المهم دوز حتى نتفكروها من بعد. Le 30 ديال الوداد، المهم هذاك اللي دار un bon match d'ailleurs في الماتش ديال les FAR، مشات لي كاع سميتو. Bref، كانت une possibilité ديال la passe هنا دابا par exemple، كون خرجها له قال الدراوي هذاك، خرجها له كان غيكون بوحديتو، لان ال défenseur ديال الرجاء ما خرجش. هنا une erreur ديال حتى ديال ال pressing ديال الرجاء، واخا حنا زعما قلنا بلي راه c'est un bon pressing. هنا الوداد خرجات الكره، كان عندهم un problème في سميتو في la sortie. هنا عاوتاني شوف un autre souci، هما جوج لعابه لاعبين مع واقفين مع لعاب واحد، c'est pas normal. بوغرين والنفاتي، عاد on va changer. بوغرين غادي يمشي لل défenseur central، وال défenseur central تيلقى ال milieu terrain اللي خاوي. هنا كسرنا هاد ال première ligne اللي فيها خمسة د اللعابه. شوف هنا شنو غيطرا. هنا normalement انت لاعب un pressing haut، normalement هاد هما الحوايج اللي ناقصين في le jeu ديال الرجاء اللي خصهم مازال يتصلحوا. Normalement لاعب un pressing لي haut، ligne طالعه للفوق. هنا الا خرج مبارك لهنا par exemple، هذا خوا مبارك خوا بلاصتو مع هذا ال milieu terrain. Donc هنا ولا عندك un 2 contre 1، هذا خص يكون مع un défenseur central. هنا في خص تخرج défenseur central، لان انت déjà كوميتيتي ودرتي un pressing haut، sinon ال bloc ديالك ولا متيسع. وهادشي اللي داروا لهم المولوديه هنا. Bravo l'entraîneur d'ailleurs ديال المولوديه، لان هنا هذه هي الخدمة اللي خصها دار. خصك étirer الفرقة adverse باش تلقى l'espace في ال milieu terrain، وهادشي اللي لقى، خلى جوج ديال les milieux terrain هنا وجوج ديال les milieux terrain. عندك l'avantage positionnel على اللعاب ديال الرجاء اللي هو مبارك، وهذا اللعاب هذا غادي يقلب directement على اللعاب de l'autre côté. هو دار غير un bloc بالصدر، غادي يحطها l'autre milieu. هنا دابا هذا بوحدو، donc هنا وليتي نتايا في خطر ضد الفرقة الاخرى الا كانت plus de qualité bien sûr، حيت حنا راه تنعرفوا باللي راه الخدمة في اللور تدار، ولكن فين كتبيشي هو في داك les 30 derniers mètres، فين خصك دير une bonne décision، تماك عاوتاني فين غتخسر القضيه. Mais en tout cas tactiquement هنا c'est très bien joué de la part ديال المولوديه و mal joué de la part ديال الرجاء، لان هنا خصو يخرج défenseur central، خصو يكون هنا مع هذا باش في المديه يخرج. هنا c'est vrai que مبارك très très bon choix لان دار la faute، sinon ça aurait été dangereux. عاوتاني ال pressing ديال الرجاء بدوك la ligne ديال 3 plus les 3 milieux terrain. سامبو خرج معاه، راه فرقتك دايرة ال pressing، انت خليتيه يمشي بوحدو. شنو؟ خفيفي، oui خفيفي خصو يخرج في هادي. هو غير رجعوا ل 30 عصام ديال الوداد اللي هو سيف الدين بوهرة. بوهرة oui le 30. Déjà تكلمنا عليه اللي كان دار ماتش كبير ضد les FAR. ضد les FAR، tout à fait، oui، بوهرة. Donc هنا غير باش نرجع لهنا، هنا خفيفي ما هنا فينا انا تنعيب بزاف على les défenseurs ديالنا الصراحه، ديال البطوله، ما تيخافوا بزاف، تيخافوا لا ظهرهم يتكشف. خرج اصاحبي مع سامبو، فرقتك راه شوف فين واقفه، راه دايرة pressing haut. هنا شوف دابا، شوفوا la ligne الاولى و la ligne الاخرى ديال الرجاء، شحال وشوف شحال ديال l'espace هنا. انا راه terrain واحد اخر، انا تقدر دير mini-foot، خاوي ال terrain هنا. Donc c'est normal، سامبو راه intelligent، خرج لعب في ال space. خفيفي كنتي توقف عليه، كون وقفتي عليه هنا كنتي soit دير faute soit تاخذ la balle. هنا خليتيه progresser le jeu ديال الوداد. ها هو رجع يلعبها للدراوي وصافي، on avance، لعبها لحيمود وها هي كره مشات. حنا درنا لكم دار ماشي غير l'avantage positionnel، حنا خرجنا كره بشوية علينا. دابا هنا راه تقدر تبان عاديه، ولكن sauf que في هاد l'action هادي الفرقة ديال كاملة راه كدير pressing haut، يعني الا انت défenseur ما خرجتيش وما حاولتيش تاخذ la balle تما، علاش دير هذاك ال pressing كامل وعلاش غادي تمشي ديالك كاملين وال bloc ديالك كامل طالع؟ شرحتيها بطريقة مزيانه. علاش غادي دير ال pressing؟ Effectivement، علاش الفرقة كاملة غدير ال pressing الا انت ما زاعمش تخرج على l'attaquant ديالك؟ لان انت هرستي ال pressing ديال الفرقة ديالك. Après je sais pas الصراحة واش l'entraîneur تيقول ليه الا بان لك باللي خصك تحمي الظهر ديالك بقى وما تخرجش. انا بعدا ما نديرهاش، لان الا كنت داير pressing بحال هكا غنقول ليه سير خنق السيد، ما تخليهش يلعب في خاطره، باش comme ça حتى المكعازي اللي واقف هنا يبقى له مع هذا اللعاب وانت راك معاه. Donc ما sauf الا دريبلاك بشي dribble، انا ما كنظنش سامبو غيدريبليك اصلا، لان je pense pas que c'est un joueur de technique. Mais هنا انت خليتي الفرقة ديالك انها تضيع. Mais bon، هادو c'est des petits détails. C'est vrai. هنا اش بغيت نوريكم، هي واحد اللقطة كنت كنشوفها بزاف مع غوارديولا فاش كيدير un pressing بال 4-3-3. شوف هنا كنت كنقول لكم l'ailier في واحد le côté كيخرج على ال défenseur central، وهادشي اللي كان كيدير هنا. شتيها l'ailier ديال كنا شفناه مع غريليش اللي كيدير واحد كان كيتسنى، en fait خصو يتسنى la passe ديال ال défenseur central هي اللي déclencher ليه داك ال pressing اللي خصو يدير. هو تيوقف في une position intermédiaire، يعني واقف هنا، ما خصوش يمشي direct عند هنا باش يدير ال un contre، خصو يحمي حتى ال défenseur latéral اللي وراه، لان ما معاه حتى واحد. Ce qui fait que خصو يتسنى حتى la passe déclencha عند ابو الفتح هذا واقيلا، باش بوزوق يخرج عليه. و la même chose مع النفاتي. Donc كون كانت الكره de l'autre côté، بوزوق غادي تلقاه واقف مع العملود ولا داك l'arrière latéral اللي كاين تما، غتلقى الموهوب مع ابو الفتح، والنفاتي غتلقاه هو اللي كيدير كيخرج على حركاس. Donc هذه très intéressante، فهمتي، في le jeu ديالهم. Donc ها هو ال gardien قلب على l'arrière latéral اللي كان خاوي، و bon jeu de pied d'ailleurs سميتو المطيع، لان fallait la chercher، راه ماشي سهلة وتحطها بهذه الطريقه. Donc هو لقاه. Mais هنا انا ما عندي rien à reprocher زعما ال pressing ديال الرجاء الصراحه. شوف عاوتاني هنا ce qui est intéressant، c'est que تي au moins عندهم un jeu اللي ambitieux، واخا ماشي مقاد مزيان 100%، mais ambitieux. هنا par exemple شفتي l'arrière latéral خرج وتبع داك اللي خلى، راه خلى واحد اللعاب في ظهره، ها هو هنا اللي كنهضروا على dynamique défensive. هنا ملي شفتي ال latéral خرج انت باش تاخذو هنا، شنو انت خليتي بينك وبينه؟ 13 متر. في البداية كنتي تقتل هاد l'attaque. عاوتاني c'est une question ديال. واش les défenseurs مرتاحين يلعبوا بهذه الطريقة ولا لا، واش مولفين يلعبوا بهذه الطريقة ولا لا. هذا هو بيت القصيد هنا، هذا هو ال bloc haut ديال الرجاء بالحوايج اللي خصهم يتصلحوا ديالهم. ال bloc médian نشوفوهم واقفين في bloc médian 4-4-2، هذه ضد الواك. شوف هنا عاوتاني ها مشكل عاوتاني واحد اخر، لان شفناها قبيلات مع الوداد، حنا كنشوفوها تتعاود مع الرجاء، دايرين construction 3 وملعبين واحد excentré هنا. هنا راه الا خرجتي انت خصك تكون sûr باللي صاحبك غادي يخرج على هذا، هو خرج وصافي. زولا راه لقى سميتو بوحديتو، بوهرا بوحديتو. هذه هي كيفاش ال défense خص يكون défense en bloc، يعني synchronisée. الا شي واحد خرج خص حتى الاخر ي coulisser معاه ولا يخرج معاه، ماشي غير واحد يخرج بحال هكاك، زعما هذه ما عندها حتى معنى. 4-4-2 ديال ديما تيديروه en bloc médian، الدراري اللي باغيين يتفرجوا في الماتش غدا لاحظوها في ال bloc médian ديال الرجاء، يبقاو ديما يكونوا en 4-4-2، لان هادشي الا اكادير حتى هي بغات avancer شي شوية في الماتش، وغادي ت avancer d'ailleurs de façon الماتش، لان اكادير حتى هما تيلعبوا مزيان الكره. ياك لاعبين مع اكادير غدا، ياك الدراري؟ اكادير coupe du trône، كاس العرش. donc ها انت شوف هنا الوقفة بعدا ديال les deux attaquants، هذه ما وقفه ما تلعب، هذه ça manque de concentration من بوغرين وموهوب، حتى واحد فيهم ما واخد ال six، ما واخد هذا. comment كيفاش بغيتو ديروا نتوما une défense ديال ال shadow بهذه الطريقة هذه؟ بوغرين خصو يوقف هنا، ماشي هذه صراحة plus لبوغرين que موهوب انا بالنسبة لي، لان النفاتي تيتسنى la passe تخرج لعند هذا باش ي déclencher ال pressing. بوغرين خصك توقف هنا وموهوب هو اللي يخرج على هذا، ماشي حتى واحد فيكم ما خرج وخليتوه la passe تخرج بسهولة وصافي la progression ساهله. ها انت شوف هنا، شوف l'avantage positionnel هنا، شوف اللي تنهضروا عليه 4-2، شوف لان هنا في ال haut niveau تكون لاعب ضد الارسنال السيتي ولا فرقه اخرى، 4-2 هنا كلاوك صافي، غياخذوا كره غيديوها للبلاصه اللي فيها l'espace اللي غيكون فيها هنا شي برناردو سيلفا ولا شي فودين وغياكلوك. وتلعب غير في ال Champions League ضد les équipes africaines، الماميلودي سان داونز ولا الاهلي، راه c'est la même chose. هنا من البداية كنتي تخنق تقتل الهجمة. شوف عاوتاني ها هو هذا في ال half space بوحديتو، ها l'avantage positionnel ديال مولوديه دايوغ تيلعبوا مزيان. je me rends compte بلي راه تيلعبوا مزيان، تيقيسوا la balle واخا خاسرين في هذا الماتش، ما زعما ما خايفينش يخرجوا يلعبوا الكره. شوف بزاف ديال les séquences ضد الرجاء الصراحة. هنا كان لاعب vraiment transition خونا زيمباور. والله الا المولوديه avec un peu plus de qualité، وهادي راه خصها تمارك. هاي صراحة avec un peu plus de qualité كان ممكن يجيبو التعادل. بلاتي نشوفو دابا le jeu long، غير اللي قلت لكم la nonchalance شي شوية ديال les défenseurs des fois ديال الرجاء الصراحة. انا هادي تنعيب l'agressivité، l'agressivité ما كايناش كاع. ماشي تكون راه c'est un sport de contact ال football، واخا تنهضروا على التكتيك وكلشي راه خصك تكون صحيح في les duels. هنا في هاد اللقطة هادي ما خلاو فيها الصراحة. فين بلاتي نرجعوا، شوف من البداية، شوف هنا الخفيف خصك تخرج، خرج من سميتو، خرج حيد الكره من البداية. تقيس au moins تقيس اللاعب الاخر ب le corps ديالك، يعني يحس بك باللي راك انت واقف هنا كتدافع. شوف هنا les défenses en bloc bas ديما داك le côté ديال معذبين، داك le côté ديال بالعامري صراحة، اللي ما عرفتش واش حيت تيلعب ديما بوحدو ما تيعاونوش، واش بوغرين ما تيعاونوش بزاف، واش بوزوق يا ربي ما تيعاونوش بزاف، ولا ما تيديفونديش مزيان، je ne sais pas، mais هذاك le côté il faut bien travailler الصراحة. sachant كيطلع بزاف، كيطلع بزاف c'est vrai، ولكن ديما تتلقاها صاحبي ديما en 2 contre 1. انا هادشي اللي بغيت نفهم. وهادي c'est plus voilà، c'est plus la tactique ولا ديما ils se retrouvent en 2 contre 1 position اللي ما تيعاونوش. oui. Mais هادي c'est خدمة l'entraîneur هو اللي خصو يحط انا اللي غيدافع. غادي ضد بركان عاوتاني côté gauche معذبين ومزيان وجات منها but en plus. غادي باين غيلعبها له في profondeur. دابا هذا c'est هي la concentration اللي تنهضروا عليها، ما يمكنش اصاحبي في ال haut niveau تخرج بهاد la passe هادي، c'est pas possible. ما يمكنش هاد la passe دوز. انا بعدا نكون entraîneur غنتعصب في هاد اللقطة هادي. وهادي normalement راه la passe اللي كانت خصها تكون راه هي ال deuxième poteau ديال اللعاب كان بوحدو. تهضر على la passe ديال l'attaquant، انا كنهضر déjà على la façon de défendre ديال le joueur ديال الراجل. هذا خارج كاين شو شحال ديال l'espace بين les deux défenseurs، ما يمكنش تكون خارج هنا، خصك توقف هنا، ما تخليش هنا، ما تخليش هذا l'espace كامل في ظهرك. ولا كنتي غتخلي l'espace خصك تخليه وانت le défense l'attaquant قدامك، وما تكونش في هاد la position ديال انك واقف هكا، خصك ديما تكون واقف هكا ولا هكا، c'est pas possible. وهاد ال manque de concentration كامل شو وقف هو كاع ولا بالنسبة لي la passe راه تعطلات هنايا. Oui en plus. En plus oui. لا انا c'est هذا c'est peut-être un attaquant. وها هو ال deuxième poteau كان بوحدو. Oui c'est vrai. Donc هذا هو الدراري، je pense qu'on a fait le tour. نحيدو ال partage ياك؟ Oui je pense. اسامة. دوزو واقيلا لل conclusion. On conclut. قول لي واش c'est bon؟ C'est bon, OK. Ça marche. Bon, je pense qu'on a fait le tour الدراري مع le jeu ديال الرجاء، وريناكم بزاف ديال les séquences، شفنا la transition offensive، la transition défensive، شفنا ال bloc haut، bloc médian، bloc bas ديال الفرقة كيفاش كتدافع، شفنا كيفاش كدير la transition، شفنا كيفاش كدير ال progression في le jeu، شفنا la phase statique، la phase dynamique، شفنا كيفاش كيبنيو le système de jeu، les dynamiques. المهم خليو لينا les commentaires ديالكم، خليو لينا aussi ce que vous avez pensé من l'épisode في ال chat aussi، لان غنحطو l'épisode. واحد الحاجة مهمة حتى هي غنحطو لكم حتى les pages Twitter، يلا صاوبناهم في les commentaires ديال la vidéo، باش si vous voulez vous abonner تابوناو عندنا. نحاولوا d'ailleurs حتى حنا de notre côté، كل واحد فينا de son côté يحط des avis footballistiques، غنحاولوا نديروهم live على les matchs، الماتش اللي غادي نكونوا تفرجنا فيه d'ailleurs. المهم donc الا بغيتو تابوناو في تويتر غنحاولوا نحطوا des avis footballistiques تماك، وخليكم معنا لان كاينين مازالين des épisodes اللي غادي يجيو اللي هما تا هما très intéressants. نديروا شوية ديال l'Europe، نرجعوا شوية l'Afrique تا هو، نرجعوا شوية للمغرب، نحاولوا نوعوا شي شوية. ولا عندكم des suggestions encore راكم عارفين، soit في انستغرام soit تحطوهم في les commentaires في يوتيوب، حنا معاكم. و خلونا les avis ديالكم على l'épisode ديال اليوم، وقولوا لنا شنو بان لكم، وما تنساوناش في les abonnements، les likes aussi، parce que كيعاونونا بزاف les likes، باش يوتيوب حتى هو كي proposer هاد le contenu على d'autres personnes. و je pense الناس اللي كيعجبهم la tactique، كيعجبهم البطولة ديالنا واللي باغيين يعاونوا البطولة ديالنا، je pense que غيعجبهم هاد l'épisode، لان صراحة دخلنا بزاف في la tactique و c'était intéressant مع une équipe بحال الرجاء اللي فرقه اللي تتبغي تلعب، وما كرهناش d'autres équipes حتى هما يكونوا في هاد le sens. وكما قلت لكم les FAR الرجاء هاد العام كانوا الصراحة في un autre niveau، بحال العام اللي فات ملي شفنا الوداد par exemple في la Super League مع عادل الرمزي اللي حتى هما كانوا داروا un très très beau jeu، و c'est possible حتى هو عادل الرمزي نشوفوا ليه حتى هو le jeu ديالو، لان كانوا des séquences les très très intéressantes في le jeu ديالو. Donc غنشوفوا هادشي هذا كامل. Donc خليكم معنا على القرص كما تيقولوا، وحنا حتى حنا معاكم وغنبروبوزيو عليكم les épisodes au fur et à mesure ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، ميرسي. غير واحد الكلمة واقيلا عصام، كنحييو بعدا الجمهور ديال الرجاء، j'espère يقولوا لنا شنو هو الراي ديالهم في هاد les séquences اللي دوزنا، les analyses tactiques. Voilà، وتحية للجمهور الرجاوي وحتى الجمهور الجمهور المغربي en général. عامة وكاع les équipes. راه دابا les analyses tactiques اللي كنديرو راه كيشوفوهم حتى الجمهور، زعما الجمهور ديال les équipes الاخرين. الجمهور العادي. C'est vrai مازال ما سالاتش وغتمشي انا je pense حتى الاخر، donc c'est bien pour مازال اربعة ديال النقاط دابا ما بين لا اربعة وماتش ناقص ديال ماتش ناقص ديال الرجاء مع بركان. Oui, c'est ça, oui. دابا بركان حتى غتلعب la finale ديال la CAF عاد باش تلعب مع الرجاء. Mais bon، دابا حنا باقيين في كاس العرش، نتسناو الماتشات ديال كاس العرش وديك الساعة نشوفوا شنو غتعطي la fin ديال البطوله. شكرا الدراري لكم بزاف، ونتلاقاو في un autre épisode ان شاء الله في la semaine prochaine. غيكون الجديد. تهلاو ليا في راسكم، الله يعاونكم. الله وبسلامه.